عندك كيدير دابا بقيتي بلا اخ صافي سير على الله، سير على الله. ديما كنت ما عرفت مالي معاه. ايش مشكل؟ شوف تنساك الموت مالك انت. اون اون ديريكت اخي كمال اون اتوندون بيد ما قديت غير الكادراج. الاخوان اللي كيسمعونا السلام عليكم، سمحوا لنا تعطلنا عليكم اليوم. انا وقع لي ان بيتي ديكالاج، صحاب راسي راه مازال عندي الساعه القديمه. بيسي ملي كيطرو ديمارا كيدير سميتو الميزاجور ديال الساعه اوتوماتيك وكيمشيو مع الجي ام تي. الدراري انا دابا فيت في ان شاء الله نقادو المسائل ديالنا دابا. وياه ايوا سي كمال اش كتعاود بعدا؟ اخويا نو سومون ديريكت. نص ديريكت، حنا كنجمعوا اون ميم طون الاخوان هما معنا. ايوا مرحبا مرحبا، السلام عليكم الرياس كاملين، وجمعة مباركة في هاد النهار، ونتمنى الله يخرج من الوباء. ابارامون راه كاين دي بون نوفيل ان شاء الله، بيانتو اون باسخا في لا زون 1 وغادي تبقى غير اون هيستوار، خاص غير الواحد يبقى توجور هذوك لي ميزور باغيير. خرجوا اخر الاحداث دابا. ايوا طون ميو اخويا. قال لك اخويا كازا راه رجعت منطقه واحد، بقينا غير حنايا في طنجه وصافي. بقينا حنا طنجه وصافي، سي اوفيسيال. طنجه ومراكش وقنيطره بقاو في منطقه واحد. ايوا اخبار مزيانه هادي، اخبار مزيانه. مي بيانتو تبقى غير اون هيستوار هاد الكوفيد وصافي. ما طلعناش اخويا حنا دونك نقدروا نبداو السي ياسير؟ لا مازال، عطيني واحد شويش ديال الوقت. عطيتيني مازال كنقاد غير لي كاميرا والتصويرات اللي عطيتيني لو طون ان شاء الله. الاخوان هما دابا معنا. السلام السي نور الدين. غير نيت باش الاخوان يطلع بعدك ان بو لو نومبر دو فيو باش تستافد. غير معاد لي دازت كازابلانكا 11 لا زون 1. غير بنادم ما خصو يعرف بان لو فيروس سي توجور لا، فهمتي؟ بيان سور. دونك ما يطرخاش، دونك لي ميزور باغيير سون انديسبونسابل. ضروري. والحمد لله هادشي اللي كنا كنتمناو بلي ديسيزيون اللي كان خدا الملك اللي كان فتحوا الله يشافيه في لينا ولولادو، لي ديسيزيون سيانتيفيك اللي كانت مع اللي خداو لي بون ديسيزيون، باسكو كاع لي غروند بويسونس كاع راهو سي سون كاسي لي دون في لا جيستيون ديال الكوفيد. والمغرب تبارك الله عليه راه جلي توجور دي كاينين لي كومبيتونس في كاع لي دومين. لا الحمد لله المغرب الى سي كومون جيري بيان سور. الدولي ماشي غير بالاعتراف الدولي زعما. راه بالاعتراف الدولي بيان سور. ابري 3 موا اون ابين 234 دايور هذاك البروتوكول ديال لو سوان اللي فيه الكلوروكين بلس لازيتروميسين راه بدينا به حنايا سون اتوندر لا ديسيزيون ديال فرنسا. دابا بدينا كنصدروا في راسك ياك. مي بيان سور صدرنا لي ماسك، صدرنا راه اون اون تران دي دوطخ بي افريكان. راه قلت لك شوف المغاربه راه حادقين. المهم كنسلموا على كاع الرياس داخل المغرب وخارج المغرب، و جو ريميرسي كاع الرياس اللي كيبارطاجيو لي فيديو لا لي لوسون لا تو سكي سو باس دابا في انترنيت، باسكو كيما كيقولوا لا ديفيرونس دو كولتور في لا ريشيس دي بوبل. وحنا في هاد الدوكا ديالنا السياسي لا ريشيس ديال لي تكنيك دو بيش وديال لي فيديو elle fait la richesse ديال لو بيشور débutant ولا لو بيشور افيرسي. دونك الحمد لله عندنا الليتورال اللي فيه 3500 كيلومتر، عندنا البيوتوب تضاريس مخالفه من النور حتى لو سود، وعندنا لو بواسون فاريي. دونك وعندنا الحريفيه هذوك جو رابيل توجور الرياس الكبار القدام جبار اللي صيدوا الاولين في البلاد اللي تعلموا لهم الناس كاملين que je respecte tout le temps, je les rappelle toujours واحد الالتفات عليهم الجمعيات كاملين. دونك اون ا تو بور اتر فيير بهاد البلاد وبالرياس ديالنا كاملين اخويا. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم في الديبي. لو سوجي ديال اليوم اخويا بالنسبه للاخوان اللي كتسمعونا، حاولوا الاخوان تبارطاجيو لا فيديو باسكو حيت جوسكا ماتنون مازال عندنا يلاه 30 واحد معنا اونلاين. شحال ما كان من واحد اونلاين شحال ما مزيان، باسكو كيما قال السي كمال اليوم غيكون عندنا واحد لو سوجي تري تري امبورطون.
لي سوجي ديال سي كمال اللي هو غادي نهضروا على بوركوا اون اتون دو بواسون في المغرب. عندنا واحد اون ريشاس تبارك الله، لا من ناحيه لا كونتيتي من ناحيه لا ديفرسيتي، او لا سي كمال. بيان سور بيان سور. حنا مش حنا ودوطخ بيي، حنا معروفين لا فاريتي ديال البواسون، بالتكاثر البواسون اللي عندنا حنا ودوطر بيي دون لو موند، منهم لامريك دو سود، جيت لا كاليفورني ونوفيل زيلاند والبحر ديال عمان، معروفين بهاد لا فاريتي ديال البواسون اللي كاين. وهادو بون واش نبداو السي ياسير؟ نبداو في ليكسبليكاسيون. داكوغ الوغ نشوفوا نبداو اخويا. انا سوي بري. جي بيان كلاسي كاع لي زيماج اللي عندنا. ما تلاقيناش انا وياك شي شويش على بكري باش تعطيني الترتيب ديالو، مي ما لقاوش مشكله ان شاء الله. غادي راه كدرت عليهم فوتو ا بي سي دي او، دونك ماشي مشكل. دخلتهم ا بي سي دي، غير ما حيت لوطخ صافا ما لقيناش صافا. بكري، فهمتي. درنا ساعه ما كان قبل، قدرنا فهمتي باش تعرفوا الاخوان. ما تخممش يا سيدي، ما تخممش. شوف هادو اللي سو كون ابيل لي زامبريفي ديال الديريكت، مي سي با غراف. لي زامبريفي ديريكت ما كامل كيتمش. الاخوان اللي معانا في اللايف، راه سي كامل ديما كنبرزطوا، راه كنتكونيكتا مع ساعه ما كان قبل، ساعه ما كان قبل باش يلاه نبريباريو الحلقه، باش يفو هو ملي كيعطيني لي سين كندوز ليه. دابا حنا راه ماشي حدا بعضياتنا، كل واحد في الدار ديالو، ديما لو لايف كيكون شي شويش قاصح، وسيرتو في هاد لا سيتوياسيون ديالنا حنا كل واحد في جهه. وخصني ما امكن، انا سوي با دي دومين بيولوجيك، سي فغي قريت شي حاجه بارابور هادشي على ود الدومين ديالي اللي هو لوبيتال، و يعني كنفهم كيلكو بحال هكا دي سينونيم، ولكن ماشي كلشي. يعني ضروري ما خصني نتسنى من عنده واحد انسيني باش ندوز ليماج اللي بغا هو، وكنخدموها حنا قبل. سيت فواسي ما كايناش، سمحوا لينا. لا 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 لا, لا وقع شي شي تشربيك، ولكن ان شاء الله يكون الخير، يكون الخير. ما يكون الخير ان شاء الله، ما يكون الخير. ريستون بوزيتيف. قال لك الاخوان يسيو الماتش ديال بارسا حنا معاكم. لا عرفت، راه كاين الريال وكاين اليوم، راه عرفت كاين الماتش ديال بارسا، كاين يلاه دابا واقيلا بانت لي يلاه الدوزيام ميطون، ماشي مشكل. ديك الساعات الاخوان يعاودوا يجي يشوفوا اللايف، ونا با بروبليم، فهمتي. ما كاين حتى شي مشكل اخويا. حنا ما ضرناش الحسبه ديال هاد القضيه ديال اللايف، ماشي مشكل. ما يعاودوا يشوفوها من بعد الدراري، ما كاين حتى مشكل، يعاودوا يشوفوها. هي سكي يجوني في لي لايف السي كمال، هو ديك الانتراكسيون ديالنا مع الاخوان. مي المهم نبداو له لايف ديالنا، وهما راه غيلتحقوا بينا في لو دومي ديالو، لان ان شاء الله حنا لو لايف ديالنا ديما كيدينا واحد جوج سوايع ما كان على سكو جو كخوا ان تقريبا باقي واحد 45 دقيقه باش يتسالى الماتش مره، ديك الساعه ان شاء الله يلتحقوا بينا. الو خويا كمال، نبداو ان شاء الله لو لايف ديالنا. اول حاجه كنرحب بك خويا كمال. ميرسي خويا ياسير، وميرسي بور ليفور كو تي في. الله يحفظك انت اخويا، راه كدير فور كبير. حنا اللي كنا كنديروه، فهمتي ياسير خويا. حنا ما كنعطيو لو سون حتى حد، ليميسيون راه سميتها غير بغيت نفهم، غير كنفهموا سيتو حتى شي حاجه، وكنحاولوا نقولوا علاش هذا الفينومين كيطرا وعلاش هذا كيطرا. هادشي اللي لو رول ديالنا سيتو، هذا هو. ما كنعطيو لو سون حتى شي حد، راه كل واحد كومون كيفاش كيصيد، كل واحد كيفاش هادي il va utiliser هاد لو سافوار باش يكون ان بيشور افيرتي. هادشي اللي كاين. فوالا خويا كمال. الو خويا كمال، نبداو لو لايف ديالنا. شنو هو المحور الاول اللي غنبداو به خويا كمال؟ دونك كنهضروا خويا بسم الله وتوكل على الله، اللهم يسر. نهضروا علاش بون حنا كاع كلشي القصب، الصياده، البحر، الباطوات، كلشي. نحطوا السؤال، علاش عندنا الحوت بزاف؟ كيستيون امبورطونت هادي السي ياسير. لا بيان سور. علاش تكاثر الحوت عندنا حنا وكاين في دوطر بيي؟ فوالا، حيت شحال من واحد كيجي لعندنا هنا، سيرتو دابا. شوف حنا ديغنيغمون ملي بقينا كنديروا لي سيرتو لي كومبيتيسيون انترناسيونال، كيجيو عندنا الاخوان من برا، يجيو الاخوان عندنا من الايطالي، من الاسبان، و ils ont découvert جوج حاجات: لا ديفيرسيتي ديال لي بواسون، و او ميم طون الكثره ديالها. حنا ملي كنا كنمشيو عندهم الحوت، ماشي ما عندهمش، ولكن عندهم الحوت قليل بزاف السي كمال، وكتلقى عندهم 2 ولا 3 تيب اللي كيعوموا في ذاك البحر اللي معروفين. حنا ما يمكن لك با فهمتي اللعبه ديال التزم بان راه اليوم غيضرب عليا الشارغو ولا غدا غضرب عليا كذا. كتلقى بزاف ديال التيب اللي كاينين. سي فغي قدام لي روشي كاينه انواع ديال الحوت اللي هما معروفين، بحال الشارغو، بحال الحداد، بحال الحوت ديال الحجر اللي معروف عندنا. مي
الحمد لله كاينه واحد اون غران ديفيرسيتي، على الاقل واحد 10 حتى ل 20 تيب دو بواسون اللي كيعيش في واحد المنطقه من المنطقه. هذا ما كان اخويا كمال. خي كمال ما كنسمعوش الصوت ديالك سي كمال. دابا يكون تحيد لك لا دابا ما كنسمعوكش. ما عرفتش انا واش الاخوان تا هما ما كيسمعوكش ولا لا. اخوان واش كتسمعوا كمال؟ دابا يكون غير انا اللي ما كنسمعوش. سينون حيد لابريز وعاود ركبها ديال لا مازال ما كنسمعوكش. اخوان كتسمعوا كمال؟ جبدها عاود. الوغ الاخوان راه ما كيسمعوكش. انا كنسمعك ولكن هما ما كيسمعوكش. يقدر يكون لا مازال ما كنسمعوكش كمان. شوف حاول تحيد لابريز وتركبها، ولا ما خدماتش حيد لابريز وعاود ركبها وخرج من النافيغاتور وعاود دخل النافيغاتور. داكوغ مازال ما كنسمعوكش. شوف هنايا بالنسبه الاوديو عندك اكتيف. انا لا ما كنسمعكش اخي كمال، مازال ما كنسمعوكش. حتى الاخوان في اللايف يكونفيرم بانهم ما كيسمعوكش. الو سي بون دابا كنسمع. سي بون صافي بحال ديك المره صافي سي بون. دونك كنا كنهضروا على السياسي. ابار لا ديفيرسيتي دو بواسون عندنا ليتورال ديال 3500 كيلومتر تبارك الله، وعندنا لا ميديتيراني دو كوتي، لا ميديتيراني والاتلانتيك، اي او بلوس عندنا كاع الهيضه والسهول ولو ديزير والصحراء وكل شيء. سي ان بوتونسيال انورم pour organiser plus tard des compétitions internationales. اللي شفتي لا كوت فرونسيز راه هادشي اللي عندنا حنا راه ما كاين ني في الايطالي ني في البرتغال ني اون فرونس ني اون اسبان. شوف اخويا كامل غنتقاسم معاك ونتقاسم مع الاخوان اللي كيشوفوا معنا لو لايف. وي الواحد هو الناس كيما قلت لكم ملي كانوا كيجيو لعندنا حنايا المغرب باش يعملوا معنا دي كومبيتيسيون كيتحسروا على ان المغرب هاد المؤهلات الهائله بيان سور اوني با في لو سيركوي انترناسيونال ديال حيت دابا حنا لي كومبيتيسيون اللي كنعملوا سون دي كومبيتيسيون اميكال سيرت هما سبورتيف ولكن اميكال يعني ما معترفاش بها الاتحاد الدولي. و ميم طون حنايا في المغرب ما عندناش اون فيدراسيون ما معترفاش بنا وزاره الشباب. هادشي اللي كنديروه سون دي زيفور اللي هما كيكونوا ديال لي زاسوسياسيون اللي هما كيكونوا اورغانيزاتريس. ومن كيجيو هاد الاخوان هادو كيلقاو سيرتو لي زيترونجي اللي ما عارفينش هاد اللي اول مره كيجيو للمغرب وكيشوفوا هاد المؤهلات فريمون كيتحسر كيقول لك زعما حرام ان المغرب ما يكونش باغمي السيركوي انترناسيونال ديال الفيبس. بيان سور راه ميم راه ماشي لا ميغ راه ميم اونو دوس راه اللي عندنا حنا راه ما عندهمش راه ما كاينش برا والله ما كاين. اللي توغال 3500 كيلومتر راه ما كايناش في فرنسا بهذا الشكل اللي عندنا حنايا. دونك راه عندنا ان بوتونسيال انورم بور بلو تار اورغانيزي مي فريمون دي كومبيتيسيون انترناسيونال ا لا اوتور. بون نرجعوا على ديال تكاثر الحوت اخويا ياسير. مرحبا. كنا كنهضروا بون علاش هذا الحوت متكاثر عندنا حنا ومشي عندنا حنا. كاين في البيرو كاين في لا كاليفورني كاين في البحر ديال عمان كاين هذا كيجمعهم واحد الفاكتور مهم. بون احنا نوصلوا لذاك الفاكتور المهم اللي كيوجدوا غير كنهضر بان المغرب معروف بان هو باغمي سي لو دوزيام برودكتور ديال الفوسفات. هذه واحد. داكور. ابري لا شين. علاش؟ غير حق باللي ميكانيك كي سون ميكانيزابل عندهم بوكو دو ماشين و تكنولوجي مي اون فالي ديباسي دو لوان. هذا الفوسفات وعندنا سي كي امبورطون عندنا 82% ديال لا ريزيرف مونديال ديال الفوسفات المغرب. حنا راه هادي راه عندنا سي دو لور نوار ان شاء الله. المغرب راه شوف راه هذاك الشيء اللي وقع في السعوديه ديال البترول راه الفوسفات ديالنا ولونغري اللي كيخرجوا منه راه حنا نكونوا حنا الاولين. عندنا 82% دو لا ريزيرف مونديال دو موند. واسمعني كنسمعك كلها كاينه في المغرب تبارك الله. الور مع دابا هما il prévoit dans 4 ans دون 10 ans ولا 20 ans
غادي تولي واحد 12 مليار دابيتون مع هادشي ديال التوالد ولا بوسي ديموغرافيك ومع لا كولتور. دابا ولاو كيديروا لا كولتور انتونسيف، وكما كنت شرحت ديك المره سي فيصل الحمومي بان لا بلونت كتيتيليزي CO2 وكتيتيليزي هذا، ولكن باش تكبر خاصها الفوسفات، خاصها لي زونغري. دونك باش يكبروا هما الزرع ديالهم وكل شيء لابدو خدتهم من لونغري، ولونغري كيجي من الفوسفات. دونك اوبليجي دو باسي باغ نو تو او تار، نكون ندوزو من عندهم. زعما كاين نكون ان بيي لي بروميي بيي او موند كون فا فيغ اونتري لو ديفيز غراس لونغري ديالنا حنايا. ان شاء الله تقول لي وبلاتي واش هذا هو السوجي سير كنهضر على الفوسفات البحر. ولكن ضروري ما غادي يكون بيسك مش جبتي، ضروري غتكون عندنا غولاسيون حنا كنتسناو حنا دابا. لا شوف ياسير باقي فيا الفات ملي كنت كنقرا البيولوجي ديما كدير الانتروديكسيون فهمتي. دونك اخويا الفوسفات منين كيجي دابا؟ علاش هذا؟ حيت بان كان عندنا تكاثر السمك لا ريشيس اليوتيك دوبي دي مليون داني. علاش؟ خريب قال لي فيها لي مين ديال الفوسفات ولا اليوسفيه ولا بكره راه كانت لو فون خريب، راه كانت الفون ديال البحر، كانت ميغزي بالبحر فوالا. دونك باش تعرف بان هاد لا ريشيس ديال الحوت اللي عندنا في المغرب راه سا دات با دو نو، سا دات دي مليون داني. وبان الفوسفات منين كيجي دابا غتوريهم هذيك لا فوتو الاولى اللي فيها لا كيستيون وفيها داكشي. الفوتو الاولى اللي صيفط لك داكور باش نشرحوا للاخوان نمشيو معاهم دقه. بون جي ديفيكولتي ماشي هادي لا الاخرى اللي قبل منا داكور اللي فيها البواسون فيها الكيستيون فيها ليكريتور. هادي تكاثر بواسون اللي فيها لي كيستيون. في عندي غير الزوجه كامل قيله داكور مدوسه. دونك كانت مكتوبه فيها. المهم سي با كراف لا غير لي كيستيون لي بيي اللي كان فيهم. لي بيي انا نقولهم لك لي بيي اللي فيهم بواسون بحالنا حنا. كاين لافريك دو لويست وكاين لافريك دو سود وكاين لو كوتي ويست ديال لامريك دو سود. داكور هذيك انا لقيتها، هذيك كتبتيهم ليا ماشي بوكوا اي هادوك اكزاكتومون. دونك وكاين جيت البحر ديال عمان كاين بوكو دو بواسون. داكور دونك هادشي علاش راجع ان سول فينومين، ان فينومين اللي كنسميوه اب ويلين. لو اب ويلين شنو هي الاب ويلين؟ هي الغومونتي دي زو من البروفوندور كيطلعوا لا سيرفاس. داكور هذا هو الفاكتور امبورطون علاش عندنا الحوت بزاف وعلاش هذوك الدول اللي ذكرت عندهم الحوت بزاف. تقريبا عندهم نفس فينومين وقع نفس فينومين عندهم نفس المشكل. هذيك لا رومونتي دو زو الماء بارد كيطلع من التحت وكيطلع كيرومبلاسي هذاك الماء الفوقاني. هذا كنرجعوا ليه من بعد نشرحوه. المهم الفاكتور اللي كيجمع الدول كامل هو هذاك البرد الماء اللي كيطلع من التحت، وهذاك الماء اللي كيطلع من التحت الي دي لواحد لو فون. وريني هاد لاكارت اللي وريتيني دابا نيت فيها بالحمار وداك الشيء. هذاك فوالا هذاك الماء اللي كيطلع مع لي ستيل باش الحوت كيتجمعوا الي دي ان فون. راه تشوف كاينه بالحمر كونتينيوس ويند درايفين. هذاك سي ان فون دو نور اللي كيجي دو فاسون كونتيني العام كامل هو كيصوت هذاك البرد. دايور حتى شفتي ناميبيا والافريك فين كاينين حنا سي كي اون روج سي توت لاني. كاينه بيرو فوالا، كاين الشيلي وكاين جيت كاليفورني فين كاينه التصويره ديالي انا. اي بي كاين سكي اون فيغ. هذاك اون فيغ سي سيزونال ويند، سي لو فون كي سوفل باغ سيزون. تا هو par saison. Il provoque la remontée des eaux profondeurs, ce qu'on appelle le upwelling. انا نشرح لكم من بعد upwelling. وكاينين لي فون اللي كيجيو مخالفين وسط العام بحال بار كونتر اللي كاينين بحال دابا في الجابون تا هما عندهم الحوت وداك الشيء، ولكن داك لو فون كيجي مخالف طون زون طون. ولكن علاش هاد لي بارتي دو موند فيهم الحوت بزاف؟ هذيك سو كي اون روج. دايور البيرو والشيلي راه سي دي كونكورون امبورطون. المغرب سي ا كوز دو رومونتي دي زو فرواد vers la surface. La remontée des eaux froides vers la surface, il est dû le vent qui saute. Vent qui dit واحد le vent toute l'année هو اللي كيخلينا المغرب هذاك le vent depuis des années depuis تخلق الدنيا و le vent il souffle وكيطلع لي زو عامرين بالسيل مينيرو السيرفاس. باش نعرفوا هذوك لي سيل مينيرو نشوفوا ديك نشوفوا بعدا لا فوتو الاولى. انا خصنا نفهموا السلسله الغذائيه. هذيك السلسله الغذائيه هضرت عليها لا شين اليمونتير، هضرت عليها واحد العامين هذه. اي بي ديريغمون هضر عليها
مسيو ميلود الجبهاوي، خليها التصويره خليها نيت، كان هضر عليها، هضر على السلسله، هضر بالعربيه، هو من داكشي بيان اكسبليكي، وكنت انا هضرت على العامين هذه. دونك انا ما نطولش فيها، غير باش نوريكم الانتر ديبوندونس شي معلق بشي. هذا الحوت كامل انتم شفتوه، كاينه لا فاز الاولى كاين لي بلونكتون، فلاس الثانيه كاينه الدرجه الثانيه كاينه لي زو بلونكتون، الثالثه كاين لي بواسون فوراج، اي بي لي بواسون كيمشي حتى للروكان. دونك شوف بان كلشي كياكل شي. لي فلو روج بارفوا كتشوف لو طون كياكل حتى هو زو بلونكتون كياكلوا، واخا صغير كياكلوا. لا بالين راك تاكل حتى هي، راه سبحان الله قال لك لو بلو غران انيمال ماران لا بالين il se nourrit par le petit animal marin هو لو كيرل الكريل، راه صغر من الكروفيت. وشوف لا بالين شحال فيها من الطون تبارك الله ياك. دونك هاد الحوت كامل عنده الاجل ديالو فين كيموت، كيموت واحد النهار. كل من عليها فان الا وجه ربك وجه الجلال والاكرام، زعما كاين كلشي كيموت. ايوا ملي كيموت هاد الحوت فين كيمشي؟ راه السيموتير الروضه، لا الروضه كيهبط للفون ديال البحر، فوالا كيديكومبوزا وكيهبط للقاع، كيهبط للبحر. وملي كيهبط للبحر تما فاش كيجيو لي باكتيري الجراثيم كيديكومبوزيوه وكيخرج منه الفوسفور. هذاك الشيء هي باش كيطلع لنا الفوسفات ابري دي مليون داني كيولي عندنا الفوسفات. حيت كاينه الروضه، هاد الحوت دي طون دي طون دو بواسون ملي كيموتوا فين كيمشيو؟ راه كيهبطوا لو فون دو لا مير. فهمتيني؟ وي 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 و سا باغي لوجيك اخويا، سي لوجيك كيهبط لو فون. انا نوريك، دوزو الفوطو الثانيه باش نفهموا السلسله الغذائيه، الدراري يفهموها معنا. داكور ديال اللي فيها لي فليش وفيها لوم والوازو، هادي اكزاكتومون لا شين اليماتور مارين. هادي بغيت غير نبين لكم لي فليش اون بلون اللي مكتوبه لتحت ماتير اورغانيك، راه كتشوفوا السكوليت ديال البواسون زعما كاين. فوالا هادوك اللي كيموتوا كيتقاد عليهم الاجل ديالهم كيهبطوا لو فون. دايور هادوك اللي كيخلقوا لنا الفوسفات، علاش عندنا الفوسفات؟ راه من هادشي اللي كيبقى في الفون الزين. اون بليس حاجه واحده اخرى، هادو ملي كيهبطوا للفون كيبقاو هكذاك. دايور كتبين فوق منهم لي شارونيار، كنا هضرنا على الشارونيار. شكون هما؟ اللي كنا هضرنا على هما لي لونغوست والكراب والومار. علاش في لا ريليجيون جويف كيقول لك هادوك نيتوايور ديال لي كادافر ما كناكلوهمش، هما ما كياكلوهمش. دونك ملي كتجي هذيك لي سكوليت كيبقاو لتحت، اش كيجي واحد الجراثيم كيشدوهم كيديكومبوزيو هذيك لا ماتير اورغانيك، كيفرتكوها. اش كيعطيو السيل مينيرو. هاد السيل مينيرو اش فيهم؟ فيهم فوسفور وفيهم لازوت. انت كنا هضرنا عليهم مع فيصل الحمومي، قال لك علاش كاين لي زالغ، عقلتي لي زالغ بزاف في الواد. علاش؟ قلت ليه ملي كيجي الفوسفات والنيترات كيجي من هذاك الشيء ديال الحرث كتاكلهم لا بلونط باش كتكبر. دابا لو سيل مينيرو اللي كيخرج فين كيمشي عند فيتو بلونكتون. غير باش نشرح للدراري، فيتو بلونكتون سي فيتوثيرابي سي اباز دو بلونت. هادوك حيوانات عايشين سو سون دي بلونت. وكاين لي زو بلونكتون اللي كيكونوا في الدرجه الثانيه ديال لاشين اليمونتير سي انيمال. هاد لي فيتو بلونكتون ما نقدروش ما نعيشوش بهم، الا مشاو هما مشات الحياه ديالنا كامله. لحقاش لاحظتي راه إلزابسورب 50% ديال ثاني اكسيد الكربون، 50%، وكيطلقوا 50% ديال الاكسجين اكثر من الغابات. هذا الاكسجين اللي كنشم انا وياك الكره الارضيه 50% اخويا، 50% ديال الاكسجين اللي كيطلقوا. ومن بعد فيتوبلونكتون شكون اللي كياكلوا هذوك لي زيربيفور، حتى هي بلونت ايربيفور هو اللي كياكل لي زيرب. وكم الفيتوبلونكتون سي اون ايرب كياكلوا هذوك. خلي هذيك ليماج داكور حيت مازال يتمنى. فوالا هذوك لي زيربيفور كريستاسي. بي كاين لي بواسون كارنيفور كياكلوا حتى هما هذوك لي بلونكتون دورجين انيمال. اي بي الحوت الاخر لو غرو كارنيفور كياكل لو بتي، ولو غران بريداتور روكان كياكل. بي كاين لوم وكاين لي زوازو. ولكن هادشي كامل كيموت هما دوك لي فليش البيضين، وكيعطينا لا ماتير اورغانيك، وكيعطينا لي سكوليت اي سون ديكومبوزي كيتفرتكوا بار هذوك الجراثيم لي باكتيري، وكيعطيونا السيل مينيرو ولو ستيكل عاوتاني كيدور. فهمتي؟ دونك فوالا كل واحد عنده لو غول. دونك دابا لاشين اليمونتير اللي كنا كنهضروا ديك المره على موالين الشباك، داكور كيساليو سيتي نوتر ان سوجي نقدروا نهضروا فيه، داكور كيمشي لواحد المايون ديال الحوت. ولكن الا مشينا للهرم لتحت ديالو حيدنا الفيتو بلونكتون وحيدنا الزو بلونكتون، راه ما يبقى والو الفوق اخويا، ما يبقى حتى شي حاجه نهائيا، كنضرب كلشي في زيرو. دابا ندوزو الفوطو هادشي في البحر ولا ميم شوز كيطرا في الواد. لا فوطو الثانيه ديال الواد فوالا سي لا ميم شوز.
هي هادي الدراري راه كيعرفوا صحاب الواد راه بروشي في الترسيق. كاين لي كونسوماتور بريمير توجور هما لي بلونكتون، كاين سكوندير زو بلونكتون، كاين لي بواسون فوغاج صغار، اي بي كاين الترسيق هو البروشي اللي فيهم فوق، وتا هما عندهم لي زوازو اللي كيعيشوا معاهم. هادشي كامل كله الي ديغرادي، وفين كيهود لتحت سيبستونس مينيرال، عاوتاني كيعطي سيبستونس كيطلع الفيتو بلونكتون والبلونكتون انسي دو سويت. فهمتي؟ سي لو ميم سيكل اللي كاين في الواد، لو ميم سيكل اللي كاين في البحر. داكور. ندوزو ما نطولوش في هذا حيت شرحنا داك الشيء ديال لاشين اليمونتير. ندوزو لا فوتو الثالثه ياسير الله يخليك. لا فوتو الثالثه في هذا في هذا اللي تابعه لي هذه بليك واحد السيكل تما. الا ما عندي غير ثلاثه هنايا اخي كامل، ما عرفتش واش كتهضر على هادو لا. واحد بون يلاه الا ما كانش هذاك السيكل ما كاين حتى مشكل. لا غنشوف شوف لي واش هذه هذه بغيت غير نشرح للدراري بان الفيتوبلونكتون اش قلنا كيدير، بانه كي ابسوربي السي او 2 ثاني اكسيد الكربون، دونك راه كي بارتيسيبي في لي فو دو سير، ريشوفمون دو لا بلانيت وشونجمون دو تمبيراتور والبي اش ديال الماء والمسائل وكل شيء. دابا هو كي ابسوربي السي او 2، السي او 2 اش فيه؟ راه سي او 2 فيه الكربون وفيه دو اتوم دوكسيجين. دابا كيشدو كيف ترانسفورمي اون كربونات، ولكن ملي كيموت كيهود مع الكربونات. الكربونات شنو هي الاساس ديالها؟ اش كتعطي؟ هي اللي كتعطي البترول اخويا والغاز. اوكي با وي سي البترول ما كيجيش كوم سا. عليها هذيك الجهه عاوتاني عندك غنيه بالبترول. مي بيان سور، علاش دابا حنا الناس كيجيو عندنا ومقوصين على البلاد ديالنا وراه عارفين لي ريشيز ديالها اخويا، لي سيونتيفيك ديالهم عارفين لي ريشيز اللي عندنا. حتى هنا زعما كيبريفوا بان راه نورمالمون خصو يكون البترول، غادي يكون. شوف ها انت راه تو اكسبليكي، راه سامبل. شوف هاد الفيتوبلونكتون ما فيهاش، راه كلشي قدامك 1 + 1 = 2. كيما عندنا الفوسفات اللي كيهبط، عندنا الفيتوبلونكتون كل مره كي ابسوربي ثاني اكسيد الكربون ياك، كي ايتيليزي لو ديغراد كيعطيو كربونات كيهبط لو فون، كيبقى تسيديمونتا تا هو وكيعطينا من تما كيعطيو لو غاز اي لو بترول. لو بترول اي لو غاز نو فيان كو دو سا. قلنا الفوسفات كيجي من السمك، مي كاين نوتر فوسفات هو اللي كيجي من لي روش فولكانيك. الحمد لله حنا ما عندنا لا فولكون ولا والو، ما عندناش لي فولكون في المغرب، دونك كيجي من السمك. والكربون اللي في الفون، لو كربون راه هو لو غاز. علاش دابا حنا كاينين دي فوراج كيقلبوا جايين لي تيكسون وهذاك الشيء كيقلبوا كيديروا، علاش؟ حيت عارفين كاين اون بليس كاين عندنا. فهمتي؟ دونك ها لو رول ديال الفيتوبلونكتون. شوف الفيتوبلونكتون واش داير تبارك الله، سبحان الله. وراه حنا عندنا غير واللي طالع عليه تقريبا كما كنقولوا بالدراري طالع عليه الفيلم كامل، لوكسيجيناسيون ديال لا بلانيت كامله. زيد يلاه زيد. او ميم طون لا ريشيس سوا ديجا الحمد لله مع الفوسفات اللي عندنا ولا الغاز. تو افي. شوف لو رول ديال البوست لينيرجي اكزاكتومون. لينيرجي فوسيل كيسميوها لينيرجي فوسيل، حيت لي فوسيل هما دوك لو ريست ديال البواسون اللي كاين وكلشي. اي اون بليس ملي كيحيد سي او 2 il participe ديال نو ريشوفمون ديال لا بلانيت، ديال شونجمون دو كليما. حتى كانت شونجمون دو كليما ودابو هذوك اللي هذيك داروا هذوك ديال الثلج في الكاين لا بونكيز وكثر الماء هادي سخن وصافا شونجي كلشي، تو لو سيستيم فا شونجي. علاش هما دابا نايضين كيهضروا خاصكم ديمينيو من ليميسيون ديال سي او 2 ونايضه الحيحه ولا الصين ما باغاش تسيني والميريكان ما باغاش تسيني وانسي دو سويت. راه على قبل هذا المشكل، وحنا راه عندنا هذا الشيء اخويا. تو فوا ها لو رول ديال الفيتوبلونكتون شتي ماتير اورغانيك اي بي الكربونات باش كيعطي البترول عندنا لو غاز. سبحان الله. تو فوا هذا لو بواسون هذا البحر اش كيدير. زيد دابا نزيدو دابا هضرنا على هادو. زيد وي خويا سير. تبارك الله عندنا واحد لو بوتونسيال وما فهمتي اوني با بيان كونسيون به. ما شوف اخويا شوف هما لي جون دو لا سيونس، واخا الناس كاين شي وحدين اللي ما عندهمش معاه ما كيتحاملوش مع لا سيونس وبزاف. لي جون دو لا سيونس هما عندهم عارفين هادشي عندنا. طونسيون هادشي اش نيغوسي وبارك لهم داخلين معانا ودايرين لنا العصا في الشطابه وفي بشكليطه وداك الشيء باش ينوضوا لنا المشاكل وداك الشيء. اي صاف لا ريشيز ديال المغرب تبارك الله، اي لو صاف بيان هما. اي اون بليس دوزنا دوك لي بتيت فوتو اللي وريتيني هذوك اللي فيهم نيترات وفيهم فوسفات، واحد جوج راه فيهم بوكو دو كولور. داكور وريتهم لي قويله راه صغيورين. هادو سي باغ ساتيليت. دابا شوف
ها هما كنهضروا على الفوسفات ياك. ها الفوسفات، شوف لو فير قدام المغرب، شوف لو فير اللي قدامه ياك، شتي المغرب لافريك، راه المغرب راه باغ ساتيليت، ها هما كيعارفين لو فير شتيه في ليشيل واحد 1.4 راه لو فير قدام المغرب. صافي دير راه عندنا الفوسفات 1.4 1.6 راه غادي من 1.2 حتى 1.8 حتى ل 2 ميم تحت. وي اييه. وشوف صافي دير عاد هادي راه باغ ساتيليت الزير، راه ماشي بار شي حاجه راه العلماء اللي دايرينها. وي ساتيليتير. ها هما قال لك بان راه كاين عندنا الفوسفات ياك. هذا الفوسفات. دابا لوطخ ايماج غنشوفوا النيتريت. علاش النيتريت؟ سي ان ديريفي ديال لازوت. الاخرى بحال هادي دابا المغرب فينا هو؟ راه درك هذيك التصويره ديالي مدرقه المغرب، ولكن واحد الطريف صغير ديالو هو على اليمين، طريف صغير ديال المغرب خارج من الجهه في الجهه الاخرى فيه واحد شويه الخضر. حتى هو راه شوف فيه النيتريت. وهذا الشيء ملي كتشوف كاين الفوسفات وكاين النيتريت تعرف بان راه كاين بواسون، لحقاش ديغراداسيون ديال الحوت كيعطينا الفوسفات وكيعطينا كيعطينا النيترات. هاد النيترات نهضروا عليها اخويا غير بور انديكاسيون الدراري، باسكو ليميسيون ماشي غير ديال الصيده باش نعرفوا بزاف د الحوايج. هاد النيترات ديريفي ديال لازوت، مشتقات ديال لازوت، وكيعطينا النيتريت. والنيتريت غير باش نقول للاخوان اللي كيسمعونا، النيتريت كيتيليزيوه بزاف في لا كونسيرفاسيون دو بواسون في لا شاركوتري. كونسيرفاسيون بواسون هذاك لو بواسون سورجولي المصدرات. هذاك النيتريت إلي تري توكسيك تري ادوز نوغيس. هما عاطينهم دابا ابوبري واحد 50 ملغ باغ كيلو. ودايور ما ديباسيش، باسكو انا نقول لك اش كيدير هذاك النيتريت. سي ان كونسيرفاتور اي سي ان انيبيتور ديال لي باكتيري، كيقتل لي باكتيري هذاك. وكيغاردي لا كولور غوز ديال الكروفيت، وكيغاردي لا كولور بلونش ديال اللحم سورجولي. حتى تو لي برودوي اللي كيتباعوا اندستريال اللي كيدوزوا في التونيل، سو سون دي برودوي سورجولي اي نون با كونجولي. انا بغيت الدراري يفرقوا ما بين لا كونجيلاسيون ما بين لا سورجيلاسيون. كاين فرق ما بين تكونجيلي و تسورجيلي. énorme. La congélation, il se fait bon خرجنا على الموضوع ما غير كنشرح الدراري باش ما يبقاش عندهم الغلط. La congélation, il se fait pendant un long moment في التمبيراتور ديال موان 20 دوغري اكزاكتومون. الكونجيلاتور اللي عندك في الدار سورجيلاسيون سور لو شون. هذه لا كونجيلاسيون كتشد طرف اللحم ولا تشد حوته كديرها في الكونجيلاتور عندك في الدار ولا في الفريزر اللي عندك في الثلاجه. هذا كيبقى يتكونجلا بشويه بوندون واحد 24 اور عاد واش كيقصح. لا سورجيلاسيون نو كدوز اون موان 50 دوغري اون ان مينيموم دو طون اون 5 مينوت صافي تسورجولا. فوالا راه عرفت هذيك وقيلا اخي كما كنطبقوها حتى في الدومين ميديكال، حتى في لا كريوثيرابي. لا هذيك لا كريوثيرابي اكزاكتومون تريتمون باغ لو فروا هي لا كريوثيرابي تو افي. هي كتمشي بهذا البرانسيب تو افي تريتمون باغ لو فروا. غير لا ديفيرونس شكون اللي احسن؟ تقول لي شكون اللي احسن؟ واش الكونجيلاسيون ولا السورجيلاسيون؟ نقول لك السورجيلاسيون. علاش؟ حيت le produit il se congèle rapidement. Donc il se congèle pendant un long moment 20 minutes. هذوك لي سيلول اخويا دايور ملي باش كتفرق ما بين ان برودوي سورجولي ان برودوي كونجيلي جوج وكديكونجليهم، واحد كيطلق الماء وواحد ما كيطلقش الماء. علاش؟ هذاك اللي كيطلق الماء هو الكونجلي، حيت ملي كتكونجليه كيتفورماو دي كريستو ا لانتيريور دو لا سيلول واللي كيفرتكوا لا سيلول. هادشي لا كونجيلاسيون ما كيبقاش فيه البنه، ماشي بحال لا سورجيلاسيون. لي سورجيلاسيون ما كيتفورماش الكريستو. فوالا يفو مي كيبقى هذوك كيبقى طري، كيبقى محافظ على جميع. الله يحفظك. كيبقى محافظ اكزاكتومون. كيبقى بحال هذه لا ديفيرونس. La surgélation, ça fait un minimum de temps, ou la congélation, il se fait pendant une longue durée, où le résultat d'IALA est les moins important. Donc les qualités qu'on appelle organoleptiques, ديال البنه وديال كيف داير الحوت واش رطب ولا لا، كيمشيو ليه في الكونجيلاسيون كيبقاو ليه في السورجيلاسيون. دونك هذه راه معروفه غير باش يعرفوا الدراري هادشي راه سي لي دوني سيونتيفيك، ما كنعاودوش نابورت كوا. فهمتي؟ دونك هذاك النيتريت اخويا، النيتريت اول حاجه ملي كيقلبوا كونطون اكسبورت البواسون على برا كيقلبوا على كما قلت لك على واحد ليستيدين واحد ليستيدين اللي مع لا شالور
باش كيعرفوا بان واش لو بواسون الى ريسبكتي لا شين دو فروا ولا لا، راه عندهم واحد بحال السورانغ بحال البرا كيديرها، لقى فيها واحد ليستامين كيعرف بان علاش هذيك ليستامين ملي كتخرج من 4 دوغري ليستيدين اي سو ترانسفورمون ليستامين، كيعرفها تو سويت كيقول لهم رد لهم سلعتهم. هما راه حاضرين هذا الشيء. هذه خصنا نبقى نديوها هذه واحد كمال. ما بيان سور يا ولاد راه شوف راه هادشي ولا بحال دي جوي ديال الدراري الصغار، راه ما بقاو هادشي ولا رخيص اصاحبي، راه كيما قلت الدراري اللودوز حتى راه ولا سو فورم دو كيت، ما بقاش هذاك الشيء با بزون دو سيونتيفيك ني ريان ديتو، راه بحال تشعل شي بوط غادي يقول لك دير 1 2 3 وانت صوبتي. ثانيا هذاك لو نيتريت حتى هو كيدوزيوه، الا كان فايت لا دوز كيقول لك رد لهم سلعته. علاش هذاك النيتريت يقول لي رد لهم سلعته ديالو؟ النيتريت اخويا تري توكسيك. بوركوا لو نيتريت اللي كنا كنهضروا عند الدراري دابور عند الدراري الصغار، علاش ديك المره هضرنا على سيانوزي بلو فوالا بلو سيانوزي سي ان مونك دوكسيجين ياك مونك دوكسيجين. هذاك النيتريت اش كيدير الدراري الصغار؟ دابا ديك الخلايا اللي فيها الجلوبين اللي فيها ليموغلوبين فيها لو فير هو اللي كيشد الاكسجين. ملي كيدخل النيتريت كيحيد الاكسجين وكيدخل هو بلاصتو. الدري اللي مال اوكسيجيني كيولي بالونجلي اون دي سماوها بلو بيبي ولا اون فرونسي ميتيموغلوبينيمي ايمي، عندهم ميتيموغلوبينيمي كاين في الدم. وهذا الشيء علاش كيقول لك غير بارازار ملي كتبغي تخلط ليه الحليب علاش ما كيقولش دير خلطيه مع ماء الروبين يا سي ياسير؟ كاع عندنا وليدات صغار كيقول لك شري قرعه ماء معدني بلا ما نقولوا السميات ياك ولا لا؟ ها مزيان يقول لك ديروا مع بعزاز، كيقول لك ما تعطيش ماء الروبيني دابا في الاول، ما تعطيش ماء الروبيني رحمك الله دي بو ياسير. الله يحفظك اخويا. شي شرجم محلول هذا واقع ياك. لا غير فهمتي. المهم ما تكونش غير كورونا دايره في الدار صاحبي. لا شوف دونك هذاك الدري كيقول لك عطيه الماء، تقول لي تقدر تقول لي علاش ولاد العروبيه وفي الفلاحه وداك الشيء كيشربوا الماء وما كيطرى لهم والو؟ لا حتى الماء البير الماء البير ناتوريل، حنا اللي كنشربوا من الروبيني سي دو لو ديال لي ريفيير تريتي ولي ريفيير هضرنا ديك المره فيهم الفوسفات وفيهم النيتريت. وغير نقول للاخوان باش يبدا ملي يشري قرعه ديال الماء راه كاينه فيها واحد ليتيكيت ويطل يقرا راه يبان ليه النيترات خاصهم يكون قليل. الماء الزوين شنو هو؟ باش علهم يشريو القراعي الماء الزوين هو اللي فيه النيتريت قليل. النيتريت هذاك النيترات خصو يكون قليل، يقارن ما بين قرعه وقرعه يكون قليل، ويكون فيه المغنيسيوم كثير ويكون فيه البوتاسيوم كثير ويكون الملح ناقص. بحال دابا الملحه راه كيعرفها راه عاطين ان ا هو الصوديوم والكلور، حيت الملحه هي ان ا سي ال دونك خاص السي ال يكون ناقص والصوديوم يكون ناقص والنيتريت ناقص والبوتاسيوم والموتاسيوم يكون طالع. هذيك هو الماء الزوين. دونك مابقاش يقول لي البنه ولا ما البنه، يشوف علاش النيتريت. دونك هادو هما النيتريت اللي قلت لك. دونك اللي تري توكسيك اخويا. وفاش كيديروه في الشاركوتري يا صاحبي، هذيك المرتديل واخا بنينه كناكلوها الدراري يزيروا ما ياكلوش بزاف المرات. علاش؟ حتى كتعرف بان اون اوروبا السياسير كياكلوا بزاف شاركوتري جامبون ديال الحلوف كياكلوا بزاف. ابان عندهم ان كونسير كولوريكتال كونسير ديال هذاك لو انتير الاخر ديال الكولون الاخراني المخرج عندهم اللي ريسبونسابل دو لا مور ديال لي فرونسي 5 ريسبونسابل كونسير ا كوز دي نيتريت. دونك الدراري حنا عزيز علينا داك الشيء ديال الشاركوتري. المهم واحد ياكل ويقيس. المهم طون ميو بنادم بعد المرات كتكون بنينه كنا كاع ضربناها ولا المغرب موجود الحمد لله الخير ولا الكاشير وداك الشيء. شوف المهم الدراري الصغار دايور وانت الكاشير مازال دابا كتشري حليب كتشري داك الحليب يو اش تي اوت ابر هايت تمبيراتور مع كاين ستيريليزا اون تمبيراتور كيبقى مزيان. وكيفاش هذاك السوسيس داير لي غير الميكا وعمرو ما كيخسر كضربو كيبومبي مع الارض كاع. ويلي يا صاحبي كلاب كره فهمتي انت راه شبعان كولورون شبعان نيتريت ما نهضروش. دونك ايفيتي لي زونفون حنا كاع كلينا الكاشير كاع كلينا هادي مي ايفيتي لي زونفون. دونك فوالا لو نيتريت. دونك فوالا انا هضرت على لانكونفينيون ديال النيتريت اخويا وهضرت على الكونجيلاسيون سورجيلاسيون.
دابا ندوزو للفوتو الثالثه باش نهضروا على السيجي الاخر. شوف ياسير راه فيا الهضره بزاف ما كنتقاداش نوبه رد لي السيجي الله يرضي عليك. شوف اخي كامل، انا فوق ما كتبان لي شي حاجه نوقف عليها راه كنوقف، انا ما كنحشمش منك. صافي لاحظت. انت ملي كتهضر الهضره في واحد الدومين حنا ما كنفهموش فيه، حنا كنسمعوا معاك، ملي يكون شي تساؤل راه كنسولك، ومازال ان شاء الله غادي نرجعوا لك كيستيون بالنسبه للاخوان. حتى ياسير خويا راه حتى راه بزاف ما يتقال، حيت كاين بزاف ما يتقال. مرحبا دابا الاخوان هذه مهمه، هذه غندوزو عاد باش نرجعوا لهذاك لي في علاش الحوت عندنا على داك ابويدين غوماتيزون مخليه هو الاخر نفهموا لي زاتاب الاخرين. هادو لي زون شنو لي زوبلونكتون هما اللي قلنا في الدرجه الثانيه من لاشين اليمونتير. فيتو هما زو، الفيتو من وراه كاين لي زو، الفيتو هما الاولين من وراه كاين الزو. الفيتو قلنا هما اللي مكلفين لنا بالفوسفات ومكلفين لنا بالكربون ومكلفين لنا. هاد لي زوبلونكتون هما اللي فيهم الوليدات ديال الكروفيت، الوليدات ديال الحوت، البيض ديال هذاك الدود اللي كنجمعوا، ديال البزطيط، ديال الروطال، ديال هذاك الشابو مكسيكان، ديال البيغورنو، ديال كاع داك الشيء اللي كنلقاو في البحر اماريباس. هادشي الدراري ملي يكونوا يجمعوا يتكيسوا شويه، ما يديروا لا ديك الحديده الحمراء ديال يقتلوهم. كاين اللي حديده زرقاء لا حديده حمراء، الاخوان تكيسوا. المهم دونك هاد الزوبلونكتون مالو فيه جوج اخويا، شوف سبحانك يا رب، شوف فيه جوج زوبلونكتون، فيه المؤقت تومبورير وفيه البيرمانون اللي كاين دائما. هذاك المؤقت شنو هو؟ المؤقت اللي دوريجين انيمال والاخر دوريجين فيجيتال. مي هذا المؤقت علاش مؤقت؟ وريني ديك التصويره اللي فيها الوليدات. واش سيزوني زعما مؤقت؟ واش لا غير تومبورير، عنده واحد وقيت وكيغبر. نقول لك علاش، لا ماشي هادي، واحد تصورت فيها حويتات صغار. فوالا هادي اسيدي هذا هو الزوبلونكتون وميكروسكوب. شوش فيه الوليدات ياك. هذا علاش تومبورير، علاش مؤقت؟ سي با بارازار اخويا ياسير. علاش مؤقت؟ حتى هاد الوليدات شوف غير شرح لنا شنو مؤقت. واش مؤقت زعما عنده كيلكو زور كيلكو مينوت ولا كيلكو سيمان ولا شوف كيلك سيمان لو طون باش يكبر. فوالا حيت هادو هما اللي كيوليو سرديل، يوليو حمروده، يوليو لويزي، يوليو كروفات، يوليو ومن تما كيدوزو ليطاب الرابعه باش كيعطيو الشرغوق كبير وكيعطي الدرعي وكيعطي زريقه وكيعطي، فهمتي؟ هادو هما في ليطاب الثانيه. شوف راه رطبين وزوينين. علاش الحوت كيبغي شي كيدايرين مؤقت؟ علاش؟ حيت ملي كيكبروا صافي ما كيبقاوش، كيجيو واحد اخرين كيرومبلاسيهم. ما كيبقاش في ذاك التصنيف، ما كيبقاش في ذاك التصنيف ديال الزوبلون. هادو حيت كياكلوا حتى هما، كياكلوا هذوك لي زوبلونكتون الاخرين لي فيتو. هادو كيموت عليهم الحوت. وهادو ملي هادو انت شتي رجع معايا لهذيك لاكورب اللي وريتيني الاخرى ديال لي زوبلونكتون مهودين، لا الاخرى اللي قبل منها. فوالا هادي زوبلونكتون تشفتي داي والسان نايت كنشوفوا اوداي، كنشوفوا اون بلان سولي اش كيدير الاغلبيه ديالو كيطلع الفوق كيهود. لا اون بلان سولي داي ها هو لتحت، ولكن في الليل كيطلع شو فاش في الغداء نايت راه لا لون. فوالا دونك دابا هذاك عندهم واحد لو ريتم وكاينه ليكسبليكاسيون ديالو اخويا. هذاك عندهم واحد لو ريتم سميتو نيكتي ميغال اون غريك، نيكتي لا نوي ميغال لو جور ياك. هذا شنوش كيدير؟ هذا بروغرامي سبحان الله. شوف شتي حنا عندنا واحد الساعه البيولوجيه لوغلوج بيولوجيك معروفه وكاين لو ريتم نيكتيميرال. هذا لا علاقه مع الاخر. هذاك نيكتيميرال il dépend de quoi سياسير؟ il dépend de la luminosité ديال النهار. بحال دابا حنا شوف مع علاقه مع الضوء. بحال دابا الله سبحانه وتعالى قال لك وجعلنا لكم الليل سباتا. الليل ادخل تنعس اش بقى خارج دير؟ والله العظيم صافي دخل تنعس. علاش؟ غنقول لك شوف الونكونتر السيستيم ديالنا حنا عندنا دخلت نعس بلاد تقول دخلت نعس انا نقول وشوف واللي خارج بالليل ديما واش ياسير واللي خارج بالليل ديما مقلب على الصداع ما فيها لا دي ولا دي. والله العظيم اخويا كمال اسمع لي قاطعك كنكون خدام في لي كارت دو نوي وكيجيونا شي حالات وكنبقى نشوف سيرتو كتلقى دراري تقريبا ديك ما بين 16 عام حتى ل 26 عام وكتلقاه
كتلقاه مضروب طايح، كتقول واش انت اخويا تخرج في هذا الليل ريح ودارك اصاحبي بخير، وانت دابا انت صدقتي، انت جايب عائلتك معاك كامل، معذب والديك صادق زوينه. الله يحفظه. سي كلير. شوف راه كلام الله قال لك دخل في حالتك وانت في سوره الفلق اللي كيقول لك من شر غاسق اذا وقب، من الليل كيطلع كيولي هذاك النوار سوق ديال الليل. راه تشتي الليل كاع الحيوانات المفترسه كتخرج تاكل بالليل، العقاب لي التيغر الحناش كلشي كيخرج. دونك لو سوار تكمش اخويا ياسر تكمش. دونك وفي لو سوار الله علاش عطينا حنا كندخلوا، حيت غير كطيح الشمس عندنا واحد الهرمون كتبدا كتخرج باش كتهبط لك من لي ريتم كاردياك ديالك باش كتبريباريك لا نوي. دخل تنعس، راه ملي كتبقى فيق كتحبس. علاش ملي كيقول لك دخل تنعس تطفي الضوء؟ توت لوميير il peut perturber la sécrétion ديال ديك الهرمون. بيان سور كنت شفت في واحد لا ريشيرش، اسمح لي قطعتك. واحد لا ريشيرش كوم كوا قال لك ملي كتكون كشاد التليفون وداك الضوء ديالك بيان سور هذاك الهرمون اللي كيخليك تو افي مشات لي مشي لا دوبامين انورم. تو افي اخويا. كيقلبوا في هذاك لي كولور ديال بليتو لي ليميير اللي خارجين من التليفون، كيقلبوا يكون هو لا ليميير اللي كتاثر بزاف، ولقاو ديك لا ليميير بلو، فهمتيك لا ليميير تو افي فوالا. توت لوميير لا لوميير كتعيني بلي ديك الهرمون. باش علاش ملي كتبريباري في الليل كتحس راسك عييتي؟ علاش لو باتمون كاردياك كيقلال، لي ميسل كيترخاو، لي ستوما كيقول لك ما تعشاش بالليل. علاش ما تعشاش؟ حيت لي ستوما ما كتبقاش لينيرجي، دونك تو مي طون كور او روبو باش كينعس. وفي الصباح بكري مع لا لومينوزيتي ملي كينوض الفجر راه ديك الساعه لو ريتم كاردياك il s'accélère وكتبدا كتبريباري لو ريفي. هذاك الشيء ديال سيدي ربي سي كوم صافي. هاد اللي رجعوا للزو بلونكتون، هاد الزو بلونكتون اخويا عندهم لو ميم ريتم. كيبدا يطيح الليل. دايور الرياس كاملين نسولهم، وراه نسولك انت ياسير كاع اللي هضرتي معاه، يا صحاب بيروطا يا صحاب هادي، يا اللي كاين اش كيقول لك؟ امتى كتمشي تصيد؟ امتى كيضرب الحوت؟ كيقول لك فجريه فوالا فجريه ولا في العشيه ولا الغروب. وشوف انا هذه راه شوف هذه اخويا ياسير علاش كنرجع للحريفيه. هذه راه لاحظوها الحريفيه، راه هما اللي تعلم منهم تمشي بكري. انا مشيتي قال لك قبل ما تطلع الشمس راه غير مع التسعود راه ساليتي قصرتي وزدتي في حالتك بلا ما دوز النهار كامل. جمعتي وطويتي صافي سالينا هما عارفينها. ولكن علاش هاد الزو بلونكتون الحويتات الصغار اللي شفناها سي ياسير ملي لا لوميير كتبدا كتطلع اش كيديروا هما؟ ملي كتبدا كتغرب ولا ملي كتحيد الظلام كيبدا يطيح. راه شفنا في ليماج كيبداو كيطلعوا من لو فون لا سيرفاس. نعاودو نرجعوا ليماج نيشان باش تشوفها. كمل اخويا وانا غندير ليماج سير. قلت لك ها هما كيجيو غير كيحسوا بالظلام، الشمس بدات تغرب كيطلعوا من لو فون ديال لا مير. ها هما لي فليش بلونش كيطلعوا الفوق لا سيرفاس. ملي كيطلعوا مع هذيك كيجي الحوت ديالهم الله يحفظ كيجي الحوت الحوت هو لاكتيفيتي ديالو الي اكسونتي عنده اون اورلوج عارف كيتسينو. بيان سور غادي يطلع هذاك غنمشي ناكلو انايا. علاش انت ملي كتمشي هذيك العشيه ولا الفجريه كتلقى الحوت كيضرب عليك على الجد؟ فوالا على هاد القضيه هادي. من بعد ملي كتطلع الشمس غير ها انت هو كيطلع بالليل كيبقى في الليل. دونك علاش كضرب عليك فجريه ومن بعد كيضرب عليك في الليل مع المغرب ومع 12 الليل 2 الليل ما كيبقاش يضرب. علاش؟ الحوت كيكون كلا شبع. صافي لاكتيفيتي كتولي قليله بزاف سي فغي. راه انا تلاقيتي بالدراري كيقول لك صيدنا في الغروب وريحنا تعشينا في الصباح بكري عاد ضرب علينا نص النور ولا ضرب علينا راه عارفين هذه القضيه ديما حتى كنا غاديين حتى الصباح بكري عاد ضرب علينا الحوت. علاش؟ دابا مع 12 وحده كيكون الحوت شبع. ولكن ملي كتبدا تطلع الشمس مع الفجر اش كيعرف هو ديما كيهرب. علاش؟ كيخاف على راسو اللي ياكلوا الحوت. هو بالنهار غادي يبان لهم كيتخبى خصو يسلت يمشي يدرك في الفون. فهمتي؟ دونك هو ملي كيهبط في حالته لو فون ملي كتطلع الشمس. دونك ما كيضربش عليك في الصباح بكري. علاش؟ الحوت عارف بانه خاصو ياكل ان ماكسيموم لحقاش هذا باش غادي يهرب عليه. طلع الشمس ما تلقاه. هادشي علاش دابا كياكل فجريه وكياكل في هذا بالنسبه لهاد الزو بلونكتون ياك. ندوزو لا فوتو الاخرى حيت مازال ما هضرنا علاش الحوت متكاثر. هذاك لو غومونتي دي زو
انا بغيت نشوف هذيك لا كورب وريني لا كورب، بغيت نشرح للدراري هذاك من بعد هذه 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 بغيت نوري للدراري بان فوالا هادشي اش داروا هما، راه سي با البروميير كورب، راه داروا بليزيور كورب، مشاو في الرجيم ديال البحر، مشاو في ماريه صغيره، مشاو في ماريه محصوره، مشاو في هذا باش ما يقولوش الحوت جاي مع الرشم، وضربوا الفيلي وجمعوا هذاك الشيء لاسوسياسيون، داروا لا صوم، داروا المعدل. واش لقاو اخويا؟ ها انت اش لقاو؟ شوف مع 18 ما كاينش لاكتيفيتي دو بواسون، هذه راه الحوت اللي يشدوا في الفيلي، ها يبدا كيتشد مع 6 عشيه. هاد القضيه هذه، هذا الجدول هذا اللي كهضر عليه سي كمال، هادو تجارب داروا على حساب الشبكه حطوا بزاف الشبك، وحطوا بزاف الوقت، ما راعاوش البحر خاوي والبحر عامر، مي راعاو غير الوقت التوقيت باش يشوفوا التاثير ديال النهار مع الليل، مع فين الشمس مع فين القمر، ونشوف وغيعطيونا النتائج اللي غيشرحهم لنا دابا السي كمال. سير اخويا كمال. دونك جمعوا هذاك، خداو كاع لي كا باش يشوفوا واش كاين شي ديفيرجونس ولا لا، لقاو بان شوف حتى 6 18 من ميدي حتى 6 ما كاين والو، اوكين اكتيفيتي. سبحان الله. هاي بدات كتطلع مع 20 طلعت شويه، ولو بيك من 20 ل 22. دونك هذاك البيك اكوا يلي دي، علاش الحوت ولا اكتيف في هذا المومون؟ صافي تابع فازي تابعنا الفيتوبلونكتون، الزوبلونكتون يطلع الفوق، هذوك الحويتات اللي وريتك. فوالا لي زوبلونكتون. دونك هاهما فوالا هاهما 22 كيبقاو كياكلوا كيعمروا، فيغ 22 ساعتين من بعد عندهم كيشبعوا، ما كيبقاوش كياكلوا. ها لا كورب كتمهود. علاش انا كنقول لك اللي كيمشي يصيد بالليل راه عنده واحد ساعتين ل 10 ونص كاع ل 11 يمشي يكون الطاجين طاب، ياكلوا صحابو الطاجين ويدخلوا ينعسوا حتى الصباح باش يفيق. راه هذا ديال الالوان اللي كاينه، راه شحال صيدنا بالليل، راه قليل فين كنضرب مع الجوج حوته تسطح معاها ولا جوج ولا هذا. دونك انت شفتي اي بي ا 22 عاود طلعت مع الفجريه، عاود جات ثاني حتى 2 دو ماتان، 2 دو ماتان راه تتحرك بشويه، علاش؟ ولكن 4 دو ماتان وصل لو بيك من 2 ل 4 دو ماتان، 4 دو ماتان لوفي دو سولي، صافي الفجريه الظلام الفجريه شتي ها هو بدا كيهود، قبل ما يبدا يهود لاكتيفيتي باسون بدات كتهود، حتى هذاك الاخر مع 4 دو ماتان حتى هو بدا كيهود في حالته. دونك البواسون ما كيلقى ما ياكل، ولكن من 2 ل 4 دو ماتان بدا كياكل فيه بالزربه، حتعرف مع 4 يشد الطريق وغادي يغبر عليه. دونك يتسو رومبلي الفونتر افون كو سو ترو طار. اون فوا رومبلي صافي راه شبع، صافي هاد شبع. فوالا داكوغ بيان كلير اخويا، بيان كلير. دابا ندوزو هذاك الشعله قبل ما نساليو بهذاك الموفمون، هذاك الشيء، هذيك الشعله كاين لا ديريف بلونك، هذيك الشعله الناس كانوا كيصيدوا وكيبان لهم البحر شاعل بالليل، ما الشعله. انا ديما كنشوفوها هذيك، ديما كنشوفها غير ملي كتمشى في الرمله كتلقاها، ملي كتحرك في الرمله سيرتو ملي كيخرج لك الربيع في الليل كتحرك داك الربيع كيبدا يبان لك كيشعل. فوالا علاش عندك فهمتي كنشدو نتخلعوا، هادشي اللي كيشعل. سبحان الله. هذاك شوف، ولكن سي ياسير هذيك القضيه الشعله اللي تقولها الشعله، لقاوها الدراري في امسوان كيلقاوها، عمرها ما بانت في ليفر، كتبان لك في الصيف. لا مشينا بلا ديك لاكور مازال ماشي لا لاكور بلا بلاش، انت كتبان لك الشعله غير في سوفون في الصيف. عندك وملي كيكونوا المواج، ملي يكون المواج فوالا، ملي كيخرجوا من الموج، يخرجوا الموجات الاخرين، فوالا كيخرج داك لي فيتو. راه كاينه لا فوتو ديالهم، راه لا بغيتي تشوفهم. هادوك شنو هما الشعله؟ سو سون دي بلونكتون. داكور ياك؟ علاش هما خاص التمبيراتور باش كيبانوا في الصيف، لا تمبيراتور كتطلع شويه كتولي ما بين 19 21 دوغري. وعلاش كيعطي الضوء؟ كيعطي الضوء السياسير كون إلي ستريسي. علاش قلتي لي كنحركو بيدي ولا كنحركو برجلي كيشعل الضوء؟ فوالا والله العظيم ايفيكتيفمون كيتحرك إلا بور دو دونجي. ياك؟ وي لقيتيني كنشوف داكور. عندي واحد لا فيديو لا كنتي شي هذا لا عاد ملي كيحركوا ولكن في المشي اي لو ستريس ملي كيحركوا فوالا ها هما تو فوا. سبحان الله. فوالا هذاك انا نشرح لك اخويا. خذ راحتك اخويا. داكور دونك كنشرح
لا سي بيان سي بون شوز. الدراري راه شافوها ميم هاد الايامات كانوا كيصيدوا جيت لا ريجيون ديال اسفي وداك الشيء بان لهم هاد الشعله عاوتاني. هادوك سو سون دي فيتوبلانكتون اللي كون لي زابيل لا بيو ليمينيسونس. غنقول لك باش الدراري يعرفوا راه اللي كيصيدوا بلولور كاين لا فلووريسونس وكاين لا فوسفوريسونس وكاين لا بيوليمينيسونس. بيوليمينيسونس هي لا بيولوجي موليكولار ديك خوك فاش كتسبيسياليزي هذيك كتخدمتي في لا بيولوجي موليكولار كتهضر على هذا الشيء. هذيك بيوليمينيسونس شنو هي؟ الا كنتي تفرجوا بارفو كنا كنتفرجوا في افلام ديال الويسترن في الغابه كيشد واحد الانسيكت راه كيشعل الضوء بالليل سميتو له لوسيول. كيديروا في قرعه كيجمع 20 انسيكت وكيضوي بحال القرعه اللي وريتيني انت. تعرف اللوسيول اللي كتضوي بون النطيط ديالها كيضوي فوالا. هذيك كيديروها تما في القضوي بها. هذيك اخويا غير كاين واحد دو بروتيين لوسيول هذيك لوسيفيرين مع واحد لونزيم لوسيفيراز هما اللي كيعطيو الضوء. ملي كتكون كستريسي كيعطيو الضوء جوج الحوايج هذوك لي فيتوبلانكتون اللي هضر عليهم. واحد على دابا لي غوشيرش اللي كاين اكطوالمون لك كيشعلوا الضوء باش الحوت يجي ياكلهم باش كيتوالدوا حسن في الحوت وكذا اكستيريور. علاش الحوت عنده ان تمبيراتور عنده دوطر دوني. فوالا هذا واحد. والاخرين شي وحدين كيقول لك لا راه كيشعلوا بوغ بغويي لا في ديال البريداتور باش ما ياكلوهمش. سبحان الله يخلعوهم ولا باش يعطيهم فوالا هادو كيشعلوا. ولكن كاينين هذوك لي زو بلونكتون. اش كيديروا هذوك لي زو بلونكتون؟ وشوف سبحان الله لي زو بلونكتون ما كيشعلوش هما كيلوحوا دي بول اللي كيشعلوا. علاش؟ باش كيتلف البريداتور الطريق. كيلوح ليه ان بول شعله البريداتور كيتبعها وهو كيسلط الخنت اخر. علاش؟ باش يكبر لا بيرينيتي باش يكبر ويتوالد وكل شيء. وشوف هاد الحياه اللي كاينه في سبحان الله. هذاك الشيء كان من عند الله. كل واحد كتلقى كل كيف المهم لانيمال كتلقى كيتادابطا مع الميليو ديالو باش اكزاكتومون يتروجينيرا ويكبر. وهذا خويا ياكلو كيحاول ما يمكن انه يترومبيه ويفلت واحد البارتي. فوالا هادشي اللي كاين بارتي كتكال ويا انت دو سويت اكزاكتومون. وكنت كنشرح الدراري على الفلوغيسونس. هما اللي عند الدراري هما اللي كاينين في لي لور دي لور فلوغيسون. علاش الفلوغيسون؟ خاص يكون يضرب فيهم الضوء باش كيبانوا فلوغيسون. بيان سور باش كي ابسوربيو داك الضوء باش الغفلات. فوالا مي لا فوسفوريسونس نو. لا فوسفوريسونس كاينه هما لي بيرل كيخرجوا الضوء بلا لي بيرل كتضربوا بالضوء الى ماغازين الضوء كيبقاو كيعطيو في الضوء. هذيك لا فوسفوريسونس سي با لا فلوغيسونس. اوكي كاين فرق ما بين فوسفو وكاين فليو. انا كتحب لي فوالا انا جوست كلماتنا كتحب لي دو بحال مره كتقول فليو لا كاينه لا فوسفو. لا فلوغيسونس كتحيد على الضوء كتطفى صافي ما كيبقى يبان لك والو حيت انه في كي غفلتي لا لونيير. الاخر الى ماغازين فوالا الاخر بصح وكيبقى بحال هذاك ستار لايت اللي كديروا في السيرف كاسين في الراس. شنو هو هذاك سي اون رياكسيون شيميك. لا رياكسيون اش كدير انت كتهرسو خاصك تهرسو مزيان ياك تعوجو باش تاكتيفي داك الرياكسيون شيميك باش يبقى مشعل. Ça, la réaction chimique, c'est l'énergie chimique et elle est transformée en énergie lumineuse. هادشي اللي واقع عند داك البلانكتون سي دو لينيرجي حتى هو اللي عنده لداخل شيميك اي ترانسفورمي اون انرجي لومينوز باش كيبان شاعل. هذه الشعله لو رول ديال الشعله وكيبان اكثر هي في ليتي وخاصو لو ستريس. انت قلتي كتضرب الرمله كيشعل. كتستعمل الرمله كيشعل ملي كتجبد ملي كتكون سيرتو حنا دابا هنا في الشمال كيكون عندنا الموسم ديال الربيع في الصيف كيف ما قلتي انت. وي بيان سور كنصيدو كتطلع معاك داك الربيع كتبغي تحيد الربيع كتبغي بحال هكا كيبدا يشعل كيشعل سيرتو انت كتكون في الليل وكيبان لك داك المنظر يا سلام. تو لو ستريس باسكو تو ستريس. شي الا كان الماء كالم الا كانت الكالمه هو كاين ما يبانش تضربو هذا اش كيشعل بحال اللي شفت قبلتي في الفيديو كيعمل الفيديو بحال هكا باش كيشعل. فوالا لا ميم شوز اكزاكتومون خويا اكزاكتومون. والله العظيم انا هاد لانفورماسيون ما كنتش عرفتها معاك ملي كنا كنبريباريو لهاد الحلقه هادي. كنت كنشوف وكنتسائل وزعما ما درتش واحد ليفور اللي نمشي نشيرشي فيه. كتحب لي انايا هذاك الضو كيخرج من لي زالك حيت كنعيش ما نقلب في لي زالك واش كاين شي حاجه كتشعل فيهم ما كاينه والو.
حتى كنحرك عاد كتشعل. لا هما حتى كنحركها عاد كتشعل. هما راه غير لاصقين في لي زارغ ملي كتحركهم كما قلتي لي ستريس. tout à fait وخداو حتى توت لي زانفونسيون اللي بيهم كلهم جاو من لا ناتور. انت في الدومين ميديكال راهما دابا خدموا بهذيك ابارتيغ دي بلانطون هذيك لوسيفيغاز. دابا داروا واحد بحال ستيلو. عرفتي دابا ان كل اتر فيفون بغيتي تعرف بان كاين ان اتر فيفون بكتيريا ولا فيروس كاين هذيك لا تي بي ادينوزين تريفوسفات هذيك كتعطي انرجي. دونك في الماء لقيتيها كتعرف ان كاينه اون في. بحال دابا داك الجيل هيدرو الكوليك مثلا. دابا باش تعرف المزيان ولا الخايب. دابا داك الجيل هيدرو الكوليك راه ساهل. كدير لا غليسيرين مع ليطانول مع شويه هذاك البيروكسيد دوكسيجين اش 2 او 2 اللي عند الدونتيست وانت صوبتي. ولكن واش ملي كتمسح به الطابله واش كيبقاو لي بكتيريا ولا ما كيبقاوش؟ دابا هما يزون ايتيليزي هذيك لوسين اللي عند البلونكتون داروها في واحد بحال ستيلوش كدير كدوز فوق البلاصه شعلت كيقول لك راه مازال كاين ان اتر فيفون الضوء ديالك ني با افيكاس. فهمتي؟ وخدموا بها في الكليماتيزور لير لي زابليكاسيون لير ديال الكليماتيزور واش كيدخل واش تا هو كيدخل الفيروس ولا ما كيدخلش. خدموا بها في لاغرو اليمونتير في الماء واش الماء ما كيعطيكش ولا كاليتي كيعطيك لا كونتيتي. فهمتي؟ كيقول لك راه كائن حي في هذه اللعيبه اون اون سكوند. ديك الساعه شحال كيدير ستيلو كيدير 2000 درهم وقلب به اللي بغيت اخويا ما كاين حتى مشكل. دونك فوالا هذه سيتي بور نخرجوا. دابا هضرنا على الشعله هضرنا على كل شيء. غنرجعوا علاش تكاثر الحوت اكوز هاد الابويلين كومون سا سباس بوركوا كيفاش. دابا الفوتو اللي تابعه اخويا داك الفوتو اللي تابعه كنظن واقيلا هي هذه حيت لك غير هذه غير باش نعرف وي ابويلين مثلا اللي كتوريها لي هي زوينه هذيك حتى هي زوينه. الابويلين كنشوفوا شنو الابويلين. حنا هضرنا قبيله في لاكارت كاين واحد لو فون درايفين ويند كونتينيوس ثاني ايفونت. انت سي ياسير ملي كيضرب النورتي اش كيدير النورتي طون افي؟ النورتي عندنا حنا كيبرد الماء كيبرد الماء. علاش كيبرد الماء؟ انا كنقول جاي من لو نور جاي من لو نور جاي من البحر كيجيني دائما ملي غيكون الماء بارد كيبرد السطح ديال الماء. انا بالنسبه وانا نقول لك اخويا ياسير انا نقول لك هو فوالا انت ياسير خويا لو فون هذا كيصوت من لو نور فيغ لو سود. دابا ماشي لو فون هو كيبرد البحر افيكتيفمون ولكن اش كيدير كاين اينو حنا عارفينها هي ديك لا كورب اللي وليتك ورينا لا كورب بالخف لا كورب ديال البروفوندور. داكور هي هذه كنشوفوا بان شوف غير وجهي لي مدرق هذيك لا كارت ما تخرجش دير انت في لا اسمعني انت راه ما كيشوفوش وجهك كيشوفوا دابا غير انت ما حيدتيش داك الكاري اللي حيدو باش لا ما بغاش يبرصك ماشي مشكل. دابا هما سافا سي با غراف الاخوان راه كيشوفوا غير لا كور. داكور دونك كاينه 400 300 200. شوف لا تمبيراتور شحال كتفاري سا تري هذيك يعرفوا ديروا لو دوس سو كون ابيل لا تيرموكلين هي لا فاز دو ترانزيسيون ما بين المسخون والماء بارد. شوف ملي وصلنا ل 200 شحال كانت التمبيراتور 10 دوغري كانت 10 واحد 10 وشوف ملي ندوزو فوالا شوف ملي ندوزو ل 100 متر شوف شحال كلا ديال لي دوغري شوف شوف تقريبا 24 شوف 10 15 20 وصلت 24 وشوف في 100 متر من 200 ل 100 شوف شحال دات ديال الوقت. شحال دات ديال من فارياسيون تمبيراتور انورم. فوالا هذا كتهبط سا فو دير كوا بان لتحت هنا لو راه بارد راه عندك شتي 5 دوغري 10 دوغري لا جوستومون شحال الماء هبط 200 متر شحال الماء هبط شحال والفوق كاين مسخون هكاك الفوق كاين مسخون. دابا ملي كيجي هذاك لو فون دو نور اش كيدير كيجري على المسخون اللي الفوق لا بلاتي كيجري ديغاج كيقول لك كيصيفط البحر كي هو ديغاج الماء اون سيرفاس حتى الي شو كيجري عليه ملي كيخوى كيترومبلاسا بالماء تحت هذا اللي طالع لتحت ديال 1900 هذاك الشيء هو اللي كيرومبلاسيه هو اللي كيطلع. واش فهمتيني؟ فهمتك علاش الماء كيبرد؟ دابا نرجعوا لا فوتو اللي قبل منا هادي ها انت لو فون هذاك ابويلين
هو لو فون دو فون، لو دو فون، الكورون دو فون راه في الفون هو الازرق، وكاين هذاك لو بلو سيل هو دو سيرفاس سخون. لو فون يسوفل دي نور او سود كيديه، شتي راه يلومين كيدير البحر الداخل، ملي كيخوى كيطلع هذا بلاص اي لو رومبلاس. فهمتي؟ واه بيان سور فهمت. وهذا ملي طالع من الفون. اش قلنا كاين في الفون قويله توتالور ملي كنشرحوا على السمك ملي كيجي، اش كاين في الفون؟ في الفون كاين لي فوسيل، كاين هذاك كاع لي فوسيل، كاين لي ماتير اورغانيك، كاين لي سيل مينيرو، كاين الفوسفور، كاين كلشي. عطاو هادشي كامل فوالا كيعطي السيل مينيرو. دونك ملي هذا شكون اللي محتاج للسيل مينيرو من غير الفيتو بلونكتون؟ كيطلع لهم الماكله من التحت للفوق. لي فوتو لي فيتو بلونكتون، لي زو بلونكتون هما كياكلوا لي فيتو بلونكتون. لي فيتو بلونكتون كياكلوا السيل مينيرو، خاصهم من السولي. لي سيل مينيرو هما اللي يطلعوا من التحت ياسير. بيان سور. دونك ملي كيطلعوا هذاك البرد لو كورون ابويلين كيطلع، اش كيطلع لنا الماكله كامله كيطلع للبحر. ملي كيطلع على السيرفاس كيتجمع عليها البلونكتون، الحوت كيتبعوا الحوت. عارف البلونكتون غادي يتجمع، راه كيتميق، راه كيجي دير دار دي كيلومتر كتبدا لاشين كيعرف. وهي واحد التصويره فيها لا ديريف بلونكتونيك، واحد التصويره فيها لي بلونكتون على الجد. هنا لا لو ميكانيزم بون هذه غير تصويره اخرى. نو باش تشرحني الابويلين ميم. ها انت السيل مينيرو شتيهم راهما في الفون، فون اوسيانيك كيطلعوا سيل مينيرو اللي هضرت عليهم دابا. ها بلاتي لو فون، قلت لك لو فون هو كيصوت، هو اورانج كيجري عليه من الفوق، اي بي كيطلع لو كورون فخوا، ها هو طالع كيرومبلاسي الفوق، ولو كورون فخوا جاز معاه سيل مينيرو هما دوك النقيطات، والنقيطات كيوليو الفوق هنايا شتيهم باش كيجي لهم بلونكتون، كياكلوا بلونكتون كيتبعوا الحوت انت دو سويت. هذه فوالا هادشي علاش السردين كيجي عندنا ولا ليش والخير والخمير هذا، والحوت عندنا موجود، حيت حنا عندنا دو كورون توت لاني. هما اللي وريتك في لاكارت الاولى بالحمر، كاين عندنا حنا وكاين عند بيرو، كاين عند الصين، كاين في كاليفورنيا، كاين في بحر عمان توت لاني كاين. تا كومبري دابا بوركوا؟ دونك راه ما عندناش حوت بارازار، راه اكوز دو ابويلين مونتي دي كورون فخوا اللي كيطلع. شوف سبحان الله توت ليي اخويا، توت ليي. الحوت كيموت كيهود، البكتيري كديغرادي، كتعطي ماتير اورغانيك، كيعطيونا السيل مينيرو، كيجي لو كورون كيطلعوا الفوق، كيجي بلونكتون كيتكاثر الفيتو بلونكتون، كيجي الحوت كياكلو، كنجيو حنا كنصيدو. شوف سبحان الله. دونك حنا راه غير ان فاكتور دو بليس. واحد ديماج ديال الديريف بلونكتونيك فيها غير الخضر، شوف واش طلعت ولا ما طلعتش. لا هذه ديال الشعله، هذه فوالا. دابا هادوك كيكونوا سيغ 200 300 كيلومتر دو بلونكتون ملي كيطلع هذاك الماء ابويلينا ياسير. تبارك الله. دابا لي باطو دو بيش سيغ 200 كيلومتر، هذه سي فوتو بار ساتيليت. دابا لي باطو دو بيش سوفيستيك سيرفاس البحر اكزاكتومون مشدوده راهي لي فير. دابا هادوك لي حتى هذا كيسميوه لو بلوم بلونكتونيك، بحال لو بلوم اللي كاين في الواد ملي كيكون ان طابي دالغ كيغطي الماء وكيعطي اسفيكسي، حتى هذا كيسميو ان بلوم. il peut asphyxier, il consomme beaucoup d'oxygène فهمتي. وبارفوا كيعمر لي برونشي ديال الحوت كيخنقهم اوسي، لا تكاتر بزاف وهذا كيخنقهم بيان سور، كيعمر لهم في لي برونشي ديالهم، il peut plus respirer. سول الدراري بعد النوبات راه كيطلعوا الحوت بهذاك الغنق ديالهم عامرين تاهم. وهادو ياسير دابا لي باطو سوفيستيكي من غير السوندور والكاميرا وداك الشيء راه ما بقاش كيخرج، راه كاين الساتيليت كيقول لي طن هي اون ديريف بلونكتونيك فين ا 200 كيلومتر كيمشي لا ديريف بلونكتونيك، عارف ان كاين الحوت هنايا. دونك راه كيسمقونا بالعلم، دي جون كي سون كونتر العلم، العلم في وسط الناس، راه بو با افونسي سون علم. فوالا خويا هادشي اللي بغيت نقول لك. هادي لا ديريف بلونكتونيك، الناس كيشوفوا كيقول لي فين كاين لا ديريف، كاينه هنا كاينه هنا، نمشيو نصيدوا. جيسبر ما طولتش على الاخوان. لا بالعكس بزاف ما يتقال، جي اسي دو ريزومي والله العظيم او مينيموم، او ريزومي المينيموم. وفوالا هادشي اللي كاين اخويا. فكرتيني في واحد لا سيري ما عرفت واش كانوا كيتصنتوا ليها ولا بلوتو كيشوفوا الاخوان، سي با سورسي. كنتي ديجا شفتيها؟ عرفتو سي با سورسي، عرفتو فوالا وي تقريبا بحالك فهمتي.
يشرح على عرفته. كان انهم يبسطوا الامور، فهمتي، يبسطوها لو ماكسيموم بوسيبل، ويعطيك واحد عرفتو سي با البرودوي واخا ما سوسيبل. يكونش عندك واحد لو نيفو سيونتيفيك اللي هو طالع كتشرح مي كتفهم، بيان سور بيان كيعطيك سور. دي شوز اللي كتشوفو في الحياه ديالك قدام عينيك، كيقول لك ها كيفاش ها كيفاش. وشحال من واحد كيعجبو داكشي كيمزيد يبحث فيه، اولا كاع مره كيديروا ما كوم كاين حتى تراجي مشكل. بروفيسيونيل، فهمتي. تو وحنا تافي انا هذا بون درت الدومين هذه. ديالنا عاوتانك، حنا هذا الدومين ديالنا، حنا راه كنصيدوا الحوت لا ما يفو. بيان سور لو فو. حنا لوطخ فوا كنا قلناها واشاك فوا كنقولوها وكنعاودوها، حنا هادشي هذا كنديروه بوغ اميليوري لا كاليتي ديال لا بيش ديالنا، ديال لا بيش ديالنا. كي دي كاليتي دينو فهمتي، كيقول لك بانك غتنوع في الصياده، غتنوع في لا كونتيتي، غتزيد فيها وبزاف ديال الاشياء. En plus, ياسير pour les كنهضروا ملي تكون الدنيا اورغانيزي ويبداو فورماسيون دو غيد دو بيش. moi j'ai l'occasion de باش نخرج مع شي نصارى و با مال دو جون. هذاك الشيء النصراني راه عارف اخويا، راه كيجي كيهضر معايا على هادشي، انا مخرجو يصيد نعلمو يصيد ياك. Et il me parle de ça. Il me parle du plancton, il me parle de la thermocline, il me parle déjà دار دي ريشيرش ديالو. عارفهم، هو عارفهم. ils le savent bien. هذا سان كوتي اللي خص الصياد، راه كيصيد كل رئيس كيصيد ما كاين حتى مشكل. هاد لا كولتور ناقصه الرئيس، هاد لا يزيدها شويه، يزيدها شويه، يزيدها لا بغا. ما حنا كنشوف، انا دائما جيت توجور ايمي هاد ليميسيون ديال درت بغيت نفهم غير باش نشرحوا الحوايج، والرئيس راه بغا يوتيليزيهم، ما بغاش، راه كل واحد على خاطرو صافي. هادشي اللي كاين سي تو. انا كتبان ليا بالنسبه ليا خويا سي انديسبونسابل ان تكون عندك واحد هاد النوع من الثقافه، فهمتي، هاد لا كولتور غتنفعك بزاف. نفعك اول حاجه، حنا ديما سميتو لا ناتور هيومان عندها واحد لا كيوريوزيتي في شكل، كتمشي كتصيد واحد الحاجه كتجيك فهمتي، كتقول علاش كيفاش من الناس، فهمتي. وملي تكون عارف الكوتي سيونتيفيك غتعرف علاش وغتعرف كيفاش، ويمكن لك تزيد تطور طريقه الصيد ديالك. با واحد الدراري مشاو صيدوا اسفي، قال لي الشعله، كنقول لها الشعله ما عرفناش ليه، قلت لي راه بون جو لي اكسبليكي سامبلومون، راه البلونكتون شاعل بالليل وصافي. اي قلت لي راه فوالا اش كاين، قلت لي ما كاين حتى مشكل اخويا، راه غير هذاك غير كيشعل، راه سي البلونكتون دابا نشرحوه صافي، هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. الاخوان اللي معانا ما طولناش على الاخوان صافي، وسمحوا لينا بعدا كان دو ما باغ والله ما حسيت بالوقت. والاخوان اللي معانا فوالا شوف، حنايا في لي سوجي اللي كنطريطيو انا وخاي كمال، ديما كيكون عندنا دي زيتاسيون، شنو غنديرو شنو غنعملو. هاد المره هادي الاخوان نخليكم نتوما ديسيديو، سوا في لو جروب سوا في البريفي عند سي كمال سوا عندي انايا. المهم عطينا دي سوجي اللي كتشوفوا نقدروا حنا نهضروا فيهم ولا نشوفوا مرحبا كوتي سيونتيفيك. بحال دابا هاد لي سوجي الاخرانيين اللي زاد كمال، راه كيما قال لك عاودوا له صحابو في اسفي وتانسبيري من لو سوجي، وهضر معايا قال لي خايتر نخدموا هاد لو سوجي، قلت له مرحبا، وخدمنا عليه هاد الايامات كاع كامله، والحمد لله. اليوم حاولنا ما امكن نقربوا. انا براسي اللي خدمت معاه والله العظيم دي شوز ربحتهم هاد في هاد لا سيونس، ربحت دي تريك او كور ديال لا بريباراسيون ديال هاد الحلقه، ولكن اونكور بليس ربحت بزاف ديال الاشياء في هاد لو لايف اللي ما تسناتش ليا سميتو الوقت باش انني ناخذهم او كور ديال لا بريباراسيون ديال هاد الحلقه. الاخوان نفتحوا الباب ديال الاسئله، باقي عندنا واحد شويه ديال الوقت. غندوزو ان شاء الله نقراو لي كيسيون ديالكم. اللي عنده شي كيسيون مرحبا به. انا دابا غنبدا نقرا لي كومونتير، واللي عنده شي كيسيون انا غناخذها ونطرحها على مسيو كمال. شوف ثلاث دراري عندهم اون بروبوزيسيون ان سوجي اللي مصدع عليهم راسهم ونشرحوا لهم، نديروا عليه اللايف، ما كاين حتى مشكل. مرحبا افيك بليزير افيك بليزير. هذاك الشيء اللي قلت لهم، قلت دابا حنا اوني هنايا، عطيونا لو سوجي نوجدوه على بكري ان شاء الله ونبروغراميو بالوقيته ديالو. راك عارفين ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. كمال بالخدمه ديالو بوليداتو وانا بالخدمه بوليداتي، كنحاولوا ما امكن نقلبوا على واحد الوقيته اللي يكونوا بجوج بينا فيه جالسين، كنحاولوا نديروا هذاك لو سوجي. الوغ كاين السي المهدي، خويا المهدي، السي عبد الباري حميد، السي صلاح قاسمي، السي سعيد اتصاف، الاخوان كاع كلهم كيشكروا السي كمال، سي ياسين سيرف كاستينغ، عبد الهادي حميدي، سي يونس، سي يوسف حاتم صديق ديالنا، محمد. الوغ ندوزو نشوفوا الا كانت شي كاستيون مع الاخوان. مرحبا.
هادو كانوا دي ميساج ديال التشجيع. شكرا جزيلا الاخوان كاع كاملين. ميرسي خويا ميرسي، اون نو في ريان دو سبيسيال، ها اللي تعلمناه كندوزو ونشرحوه وصافي، ريان دو سبيسيال. الوغ ابارامون خي كمال اول مره اول مره ما كاينش دي كيسيون لان بيني وبينك حتى هذا لو سوجي فهمتي. اول حاجه لو سوجي حطيتي به من جميع الجوانب فهمتي، وشرحنا داكشي لو ماكسيموم. انا براسي حتى باش انا كنحاول ما امكن او كور ديال الالقاء ديالك انت لو سوجي، كنحاول ما امكن انا نطرح دي كيسيون باش نزيد نبسط الامور. يعني تقريبا السوجي كامل يلا طرحت لك سؤال واحد، يعني هو اللي ما كنتش فيه دقيق. انا بالنسبه لي ما نقدر زعما او جو بو اجوتي سياسي الدراري ملي غادي يعاودوا يشوفوه دو فوا لا يزورون دي كيستيون، حتى خداو بزاف دي زانفورماسيون ان مينيموم دو طون، دونك باش يرتب هذاك الشيء عاد باش يزورون دي كيستيون بيتيتر لا بروشين فوا. مرحبا، يا با دو سوسي، وقت ما بغاو ما كاين حتى مشكل. انا جو سي با واش ما طلعوش ليا لي كومونتير كاملين، عندي 51 كومونتير، واش ما طلعوش كاع كاملين او لا؟ سي فغي طلعوا كاملين والحمد لله ما كاينش دي كيسيون. كاع الاخوان كيشكروا على المعلومات القيمه ديال كاسي كمال. مرحبا خويا بليزير. كاينه كاستيون ديال واحد السي محمد. شكرا جزيلا. اولا هذا البرنامج فعال رائع ولا يقدر بثمن. الله يحفظك السي محمد. سؤال في هذا السياق، فبعض الاحيان تتكون لون البحر اخضر، واش البلونكتون مسؤول على هذا اللون؟ وي اللي ما قلتهاش كيكون بلو وخضر وبارفوا كولور كويفر روج كاع بالمرات بنفسجي. الخضر سي البلونكتون، لا ليمينيسونس سي ديفير على حساب لا توربيديتي ديال الماء وعلى حساب لا شالور وعلى حساب ايشونج دو كولور. مي لو برانسيب توجور la luciférine qui se transforme grâce à l'ulférase en énergie lumineuse. Mais la couleur il change, ما قلتهاش. داكور مزيان. باقي النيت الصديق ديالنا النيت احمد مشاو لي كيسيون. عنده واحد هو النيت عنده ديك واحد لا كيسيون طويله زوينه نقلب عليها. بادي بدا تاثير داكور. فوالا. والسؤال الثاني هو قال لك بالنسبه في بعض الاحيان في الحاله اللي كيكون الريح جاي من البحر الى اليابسه، يعني بالنسبه لنا احنا في الاطلنطيك غيكون جاي من الغربي. لك هذا النوع ديال الريح واش كيعطي الفينومين ديال اب ويلين السي كمان بالنسبه للمصايد داخل جهه الرباط والنواحي؟ داكشي اللي كاين الجهه ديال الاطلنطيك. الرباط نواحي كازابلانكا الابويلين كيجي من لو نور، مي تمشي لبلاد اخر تمشي لا سيتياسيون على حساب كيفاش مكونه هذيك البلاد في المحطوطه، يقدر جاي من لو سيد ولا من لويست. مي حنا لوكا ديالنا كيجي من لو نور، حنا كيجي من لو نور. لاكوت اطلنطيك ديال المغرب حتى للداخله. واجي نقول لك واحد القضيه اخرى، انت شفتي في الداخله الدراري ماودين تما وتحت كلشي ديما كاين الريحه. طحتي في المنزل تماك ديما الريح كيقول لك لا عطي كيقول لك من 40 انت وزهرك. انت وجارك تقدر تبرد سيمانه الريح. ايوا الريح نايضرا هو علاش الداخله عامره حوت اخويا ياسير. سبحان الله. اون بليس خيورات الكوربين بالكاميوات الليش هما اصلا الداخله ما كيعجبوش يصيدوا في الكالما. ايوا الريح راه هو داك لو ريسبونسابل توجور لو موفمون ديال كرياسيون دو كورون. نبقاو توجور مع خويا محمد. قال لك بما ان مياه الابويلين هي مياه غالبا بارده لان مياه القاع، فهل هي جيده للصيد في القصبه حسب درجه حرارتها؟ شنو يا اخويا؟ قال لك بالنسبه للمياه ديال الابويلين كتكون بارده. اييه لان جايه من القاع. قال لك فهل هي جيده للصيد في القصبه حسب درجه حرارتها؟ يعني هذيك البروديه واش زعما ما صدق بلاتي سول الدراري قول لهم اللي كيدور النورتي اش كتقولوا كتجمع القصبه ولا لا؟ حنايا العكس ديالنا، حنا هنا في الشمال في طنجه النورتي عندنا تقريبا فهمتي. يقول لك الله ينجيك من النورتي فهمتي. الله ينجيك من النورتي، الله ينجيك منه حنا اخويا. النورتي كيجي كنقلبوا في حالتنا. النورتي كيبرد الماء في هذاك لا بيريود ملي طيح النورتي صيد مع راسك ديك الساعه. مي بوندون كاين النورتي كيبرد الماء. لا طومبيراتور كنا شرحنا ديك المره لا طومبيراتور عندها ان افي سور واخا كيطلع لي سيل مينيرو بالماجا بلوكتون، ولكن في لو مومون النورتي كيصوت
راه كتقول لك دار النورتي صافي الحوت ما بقاش دار. الوغ قول لي دونك اليكليرسي كيبرد الماء. ملي كنبغي نهضروا على الابويلين يعني الصياده من موراه ديريكت. مي بيان سور ملي كيتحرك البرد كيجري على الماء وكيطلع ملي حيد النورتي. فوالا يعني كيبقى هي فاش كتكالما كيبدا لو فون دو سود ولا ويست عاد فاش كيطلعوا لي بلونكتون لي سيل مينيرو والمسائل وداك الشيء. الفو دي طون بوغ سا. اي كوم عندنا حنا دو فاسون كونتيني دونك ما كاينش مشكل فهمتي. داكوغ نشوفوا نكملوا مع خي احمد مازال عنده تبارك الله مسؤوليات. قال لك نعطيوه فكره على الداون ويلين. انايا ما عندي حتى فكره، لا كانت عندي فكره السي وي كان لو كونترير على الدويلين مثلا كاين هما حد كاين ابويلين والداون ويلين لو كونترير ديالو. لو كونترير ديال لو غوتور هذاك الماء الفوقاني في العاود يتشاسا هو لتحت مي سنا اوكان افي سور لا بروليفيراسيون ديال البواسون. معناتها ما كيأثرش سي دي كورون اللي وقعوا. نو سي با لوي لي ريسبونسابل سي لو ابويلين كي ريسبونسابل على التكاثر. كيطلع لنا لي نيوتريمون من تحت كون دي ها سا فوالا صافي فيها بزاف ديال فوالا صافي نيوتريمون كياكل منه الفيتوبلانكتون. قلنا كان خاصو لي سيل وخاصو السي او 2 كيجي من لير وخاصو لو سولي بور لا فوتوسينتيز. وديك الساعه كيبدا كيكبر ملي كيكبر كيعيق به الحوت وكيجي ليه et ainsi de suite. Le downwelling non, c'est le contraire de l'upwelling. كلشي كيهبط لتحت. الوغ خويا مازال عندنا سؤال اخر من عند السيد نيت احمد قال لك واش المغرب عنده علاقه بالتيار، واش المغرب عنده علاقه بالتيار ديال الجولف ستريم؟ بعيد اخويا مي الجولف ستريم مش عنده علاقه. انا نعطي فاغمون مي لو جولف ستريم اي ريسبونسابل دو بوكو لو كليما في لو موند كامل. مشى سبيسيالمون المغرب ما نقدرش نجاوبو ولكن الى اون انفلونس. لو جولف ستريم il est très important il influence toutes les mers du monde. مي باش نعطي الديتاي كومون اخويا سي اون اوتر سبيسياليتي عاوتاني هادي ما ساهلاش. فوالا خاصها شي شويه ديال لا بريباراسيون. بون كتبريباري لي كتفهم لي اوسي حتى شي حاجه اللي ما تقدرش تفهمها باش تشرحها سي با بوسيبل. نقدروا نديروا دي غوشيرش ما عندناش مشكل. لا ما كاينش شي حوايج لا ياسير كاين شي حوايج كيون لوغ سبيسياليتي. زعما كاين الا ما كنتيش قاري ان تي بو لا ميتيو لي كورون ما تابو تفهم تبدا تعاود نيمبورت كوا. شوف اخويا هادشي بغيت نقول لك انا. حنا شوف هادشي هذا سي افيك لا تكنولوجي جور ابخي جور كنكتشفوا دي فينومين اللي هما جداد. سي فري كتلقاها سا غوليف من القرايه ديالك ولكن ما قريتيهاش على ليبوك باسكو حيت ما كانتش معروفه. هذه وقع. شوف انا نعطيك انا واحد ليكزومبل فيفون فهمتي وقع لنا حنا في الخدمه ديالنا. نكونوا خدامين بحال دابا في لا راديولوجي يكون معنا لو راديولوج وحنا اللي كنكونوا حنا اللي نورمالمون كنعملوا لي زيماج كنديروا لي كوب. حنا سي كوتي تكنيك حنا سي دو لا باراميديكال سي كوتي تكنيك سميتو في هادشي بحال كنقول لك المصور ديال الداخل ديال الاعضاء. الوغ ملي كنكونوا خدامين انا ولا راديولوج كنلقاو بعض المرات شي حاجه اللي ça dépasse les connaissances ديالها هي ولي كونيسونس ديالي كندخلوا نقلبوا سيغ انترنيت اخي كامل فهمتي. كنديروا دي ريشيرش والله العظيم كنقولوا ديك السيد لما كنقولوا صافي سير بحالك الله يعاونك حنا غنشوفوا شنو كاين. كندخلوا نقلبوا ونقراو وتشد التليفون وتعيط على لي بروفيسور صحابها في الرباط عندهم واحد الحاله وكذا ونقلبوا على لي زيكستونسيون سي كوم سا. هادشي بغيت نقول لك يعني واخا الحاجه اللي ما تعرفهاش ولكن كتقول غنديروا دي ريشيرش نعرفوا شنو كاينه. ولكن ياسير خويا خاصك تكون عندك اون باز سيونتيفيك. Tu peux pas tout expliquer. بيان سور ما يمكنش. بحال دابا انا ما عنديش مع الانفورماتيك شي شويه وصافي حنا نستخدم ان بتي بو غنجي وندير نقول لك واخا ندخل البينار والبروغراماسيون واش نفهم فيها شي حاجه امبوسيبل. فوالا شنو باغي نقول لك. الوغ سي محمد يلاه سالي من لا كيستيون ديالك. قال لك شكرا على المجهودات تبارك الله عليكم الله يحفظك اخويا. سي لا ميور ايميسيون اكزيستونت ميرسي الله يحفظك اخويا. دابا نشوفوا معاهم ميرسي قول لي الله يحفظك. يشوفوا معاهم يمولون ياك اخي كامل. اودي ميرسي يا سيدي بارك الله فيهم وصافي هادشي اللي كاين. سي احمد مفتاح شكرا الله يحفظك اخويا مفتاح. سي زبير طونزير الله يحفظك اخويا. محمد بروبوزيسيون دو سوجي دو ديسكسيون درنا واحد ديك الساعه ان شاء الله جو في لا نوتي ونخليوها عندنا. قال لك مدى تاثير اتجاهات الرياح على مياه البحر. وي في دي فون اون رابور افيك لو دو مير ما كناش طرقنا ليها سي كمان.
حنا بون هذه خاصها السوجي بوحدها مي جو سي اون غرو كيقول لك اون غرو لو فون ديست ياك لو فون دو نور اي دو ليست نورمالمون ما كتصيدش بنهار كتهز الباطو كتخرج حد الحوت كيهرب لداخل لي فون بروبيس هما الفون سود اويست الويست هو احسن ديال الحوت هادشي اللي لانفلونس ديال لي فون اذا انا جو في لا غوز دي فون انا جو في نوتي هاد لا كاستيون ديال سي محمد بلوتو هاد لا بروبوزيسيون ديالو نخليوها وناتوندو لي زوتر بروبوزيسيون ديال الاخوان وان شاء الله ديك الساعات نشوفوا نحاولوا ديك الساعه ترتبوهم ضروري ما حنا الحمد لله اوني لا فهمتي ضروري ما غنشوفوها ما كاين حتى مشكل سا ريست اين فوقاش واش هي الاولى الثانيه الثالثه اون فيغا بيان سي نزار سليم صرا لي هاد الواين لحقت نعاود نشوفوا ان شاء الله مرحبا خويا نزار ها هو نخليوه هنايا شوفوا فوق ما بغيتو نقدروا من بعد حتى بالمشكل اللي وقع لنا الاخوان هما شحال من واحد يلاه كيكتشف ليميسيون كيبغي يشوف كيعطي اسئله وكنكون ديجا جاوبنا عليهم في دي زيميسيون اللي دوزناهم قدام داكور وكيسولنا ملي كنبغي نقلب عليهم انا في لو جروب تبارك الله لو جروب ديال فيشن انترناسيونال موروكو اللي تري اكتيف يعني في كل نهار كتجي كتلقى على الاقل واحد اون سونتين ديال لي بوبليكاسيون اللي تحطوا وكيستقي كيهبط لتحت هذاك السوجي ديالك انا ان شاء الله جاي فكرت بها ديك الساعه نناقش مع خاي كمال نشوفوا المهم هي احسن حاجه هو انك تحطها سيغ يوتيوب باش كتبقى ديسپونيبل كيبقاو بيان كلاسي نشوفوا ديك الساعه الا كان السي كمال عنده شي شان سيغ يوتيوب نشوفوا نديروا اون شان سيغ يوتيوب المهم اون فالي كلاسي وديك الساعه قضي يا سي رقتي واقدي نتابع حتى من بعد هاني كلاسي ونديري باسكو شحال من واحد كيسول دابا صوب اخويا صوب اليوم راه عندنا خامس حلقه هذه ولا سادس حلقه تبارك الله راه تبارك الله واحد خزان ديال المعلومات اللي داز ونستافدوا ما فيها باس ما بك بليزير عندهم دوطر كيستيون على البواسون على الكونسيرفاسيون على لا ديفيرونس بحال دابا اون كيستيون لاشا ديال لومار لاشا ديال لونغوست لا ديفيرونسياسيون بيناتهم باش ما تصيدش في واحد كيكون عامر بالماء الاخر لا المهم بوكو تشوز كوم سا وصافي هادشي بغيت نقول لك ان شاء الله حلامه واش كتدوخ نيت ولا ما كتدوخش بوكو علاش كتدوخ بوكو تشوز ان شاء الله دوميني لون ودابا عاد بانوا لي كيستيون قال لي بان لي اخاي كلشي كيتفرج في البارسا يلاه سيرمون الدراري لا من الروح الاخوان اللي كيتفرجوا البارسا راه تعادلات شتي كويس وتفرجتوا معنا سي ابو منال قال لك السلام عليكم فؤاد من الجديده علاش ما تكون الشعله خصوصا القمر ما كاينش الحوت ما كيضربش وشكرا قال لك ملي ما يكونش القمر الحوت ما كيضربش ملي ما يكونش القمر هادشي اللي فهمت انا قال لك علاش من تكون الشعل خصوصا القمر ما كاينش الحوت ما كيضربش وشكرا نحاول نقراها كيما كتبها لا ما فهمتيهاش نقولوا للسي لا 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 كيستيون لا ابو المنال اش قال لك سي دون لو نوار توتال ما كتكونش القمره وملي كيكون الشعل الحوت ما كياكلش هادشي اللي قال هو ديفيسيلمون كياكل مي قليل في هذاك لو مومون كتكون الدنيا انا قلت لك لا جو كونفيرم علاش هذاك الشعل قلت لك اليفي قلت لك جوج الحوايج واحد كيقول لك سي بور برويي لا في ديال لي بواسون بحال الروطاله ملي كتطلق لك هذاك لونكر ديالها باش كتلفك فهمتي دوطر ريشيرش كيقول لك لا راه كيشعل باش الحوت ياكلو ويتوالد في كرشو فهمتي مي لا غيزون لو بلو فالابل اللي لاحظوا الدراري والرياس اللي كيصيدوا سي فري ملي كيكون الشعل دابور لا كان بالكثره راه قلت لي علاش ما ياكلش راه كيخلق لهم لي برونشي ديالهم كيعمروا فوالا بالفيتو بلونكتون واحد ويلبغوا لا في ديالهم ملي كيكون شاعل الحوت تا هو كيتوضر مع الضوء ما كيعرفش فين يمشي فين يمشي فوالا اكزاكتومون سي ليفي ديال بو برويي لو روغار ديال البواسون كيشعل ليه الضوء ما كيعرفوش فين هو فوالا سي حسن جاد الله يحفظك خويا شكرا جزيلا مهدي العلاوي الله يعطيك الصحه بعض المرات في الشهر الشتاء علاش كتكون واحد الليله الماء سخون والقمره واضحه بحال الشمس في البحر شنو سبب هذه الظاهره الماء سخون لي كورون ميم في الشتاء لي كورون
لي كورون شو اللي كان لي كورون سي سامبلومون لي كورون ما فيها حتى شي ظاهره ما فيها حتى شي حاجه لي كورون رونتري دو كورون شو اي في ديال لي كورون فروا سي لانفيرس ديال اللي كان كيهضر السيد قبيله اللي قال لك داون هذاك ابويلين كاين داون ويلين. فوالا سي سعيد خويا من جديده حبيب ديالنا قال لك صالي مسيو ياسر مسيو كمال ميرسي بور فوز efforts afin Merci à toi aussi. les choses scientifiques dans le domaine marin. Allah يحفظك خويا ça fait plaisir. Alors ma question c'est comment le pic de la courbe l'activité des poissons est très élevée dans la planche jaune au moment du 20h à 22h. اللي كنا شفنا قبيلاتي contrairement le matin vers le coup de 4h يعني كيكون زايد البيك الاول على البيك الثاني. كنا شفنا دو بيك ياك سي كمان. Bien sûr. نكمل لك الميساج ديالو. Ça s'explique فهمتوا. نكملوا on va. Vas-y. Nous savons que le poisson a tout le temps le soir pour se nourrir de zooplancton, ce qui fait le pic de son activité est faible que le matin où il augmente le poisson. Son activité, donc le pic de la courbe est très élevé que le soir. Merci de répondre, mes frères. Voilà. C'est Kamel. À vous. Oui. Honneur. D'abord, le pic elle est plus élevé au coucher de soleil. انا بغيت فهمتي انا بغيت نجاوبو زعما كوم كوا زعما كراني جاوبوا vas-y. مجتهد Vas-y شوف تلميذ مجتهد vas-y. اخي سعيد صافا كلشي مزيان. Vas-y. ماشي غير انت اللي قريتي لا بيولوجي حنا قرينا البيولوجي مع خي كمال. Vas-y. ورينا الكور والسير. خي كمال انا سكو جي بيان قضي يا ياسر قضي. قضي شوف انت يا غتدخل ورايا فهمتي. قضي vas-y. لابرونتي ديالك اخي سعيد هذا اللي بان ليا كوم ريبونس لا كيسيون ديالك. قولي لا كورب وشرح ليه. نجبدوا لا كورب دابا اخي ديالك. الحمد لله موجود الخير حنا عندنا فهمتي. لا كورب اللي كانت هي هذا الرابعه ياك. تحت من هادي كاينه تما راه لا كورب صفراء. نشوف واش هي هادي ياك. هي هادي. شوف تو سامبلومون اخي كيقول لك اللي الحق بروميي اغيفي بروميي سيرفي ياك هادشي اللي كيقولوا. سير ديرو بروميي اغيفي بروميي سيرفي. فوالا مع الدخله ديال الفالتور اخي. ولكن عندنا حنا كنقولوا مقلوبه عاد غير بخر. ايوا الحوت عندهم اخي منين يشدوها واش الحوت عندهم بروميي سيرفي بروميي اغيفي بروميي سيرفي اللي جا الاول كي باش قلت لك اخي سعيد انا اللي بان لي على حسب الهضره والشرح اللي شرح كامل ولا كنت فهمت مزيان وشديت بعداك لي نوط وان في البيك الاولاني الحوت كيشبع مزيان كياكل مزيان. البيك الثاني ما كيطلعش اكثر من البيك الاول. داك الشيء سي نورمال خفيف ظريف صافي ساليت كيكون ديجا واكل توت لا نوي هو كياكل سي كلير. على البيك الاول طلع على البيك الثاني هي هذيك اخي كمان. لا هي هذيك راه غير بارفوا كياكل بحال كنا هضرنا ديك مره على لو باغ بارفوا كتقول راه غابر ما كيضربش حنا كنعرفوا لو باغ اي سو رومبلي لو فونتر بوندون 3 جور ما يقربش للحوت كاع. اللي كنت كل ماكله كياكل وكيريح مع راسك خاصك فريمون تجي تيتي تعطيه شي حلوه بلا كلاص تبرسطو ولا شي لور هذا عاد باش يضرب عليك. ما الى لا غير ما كياكلش توت لا سواري تشتي البيك طالع توت لا سواري هما كياكلوا. نوبلي با بان راه بحال شوف نقول ليه بحال صايم النهار كامل صايمين دونك ما كاينش داك زوبلونكتون. ملي كيتحط الفطور والعشاء كتغلق مزيان كناكلوا مزيان وداك الشيء. فوقاش ما تبغيش تاكل شويه من منوي والفوق كتاخذ شي دانون شي سلو شي لعيبه بحال هكا فهمتي. الماكله ديالك ماشي هي مع 6 ل 12 ماشي هي ديال 2 4 مع السحور. دونك لا ميم شوز توت لا سواغي هو كياكل في الصباح كيكون شبعان دونك كيقصي شي شويه اللي قدو يمشي في حالته سيتو هادشي اللي كاين. سي محمد البوعزيزي العمراني تبارك الله عليك ما قدمت لنا من معلومات قيمه. السيد بالنسبه للصيادين تحياتي لك الله يحفظك اخويا مهدي بوعزيزي. سي زبير طنجي السلام عليكم. ما مدى تاثير واد الحار والتلوث على تلك العوالق والاسماك من ناحيه تكاثرها وجودتها؟ سؤال زوين هذا. هذا خصو درس نهار نهضروا على نهضروا علاش لا بيش ديغابل وعلاش الحوت ما خصوش يتنقص واللي كنهضروا دابا على كلشي موالين الشبك خصنا نهضروا بان راه كل تو الموند بارتيسيب. راه وريتو هذوك لي زيغو و لي ديشي ديال لي زيزين و لي ديشي ديال لي ميزون
وليد يجي يدير البطاين وداك الشيء كيدوز في الواد وكيهود، والتاثير ديالو راه مصيبه كحله هذاك. راه فريمون دابا كاينين كيلك زوزين في المغرب اللي كيغوسيكل لو ديالو. علاش مصيبه؟ حيت هذاك هو اللي كيمشي للمايون الاولاني والثاني فين كاين الفيتو بلونكتون والزو بلونكتون. هذيك لا باز ديال الهرم. لا مشى لا باز مشى كلشي، شي مازال من الشبك راه يجي الفوق ويدي لي الحوت كبير، القى نقدر نجي نصيد الحوت الصغير. هذه قاعده لي هو دوك الفحوله وهذاك الشيء، فهمتي؟ مي لتحت، لا مشى لتحت طاحت الدار، طارت حيد لي الساس مشات كامله رابت كامله. سي ان بروبليم ماجور اصاحبي، سي ان بروبليم ماجور. وماشي البوليسيون، كاينه البوليسيون، كاين حتى لا بروليفيراسيون ديال لي زالغ اصاحبي. راه داك الشيء البرودوي فيستيل راه لي ريش اون فوسفور، لي ريش اون نيترات. راه بارفوا كتلقى لي زالغ في البحر على الجد، حط لهم مشكل اكتيالمون. بروبليم هذاك ان فري بروبليم. الوغ اخويا زوبير، البروبليم اللي كاين راه بروبليم حتى في الواد لا ميم شوز. ça donne mort des poissons, asphyxie des poissons, le milieu كيتبدل، الوليدات كيموتوا. راه حنا عندنا، شوف راه عندنا الباطو الامير مولاي عبد الله حنا راه كيخرج كيدير له ريشيرش غير بوغ لي الدراري كيهضروا على الروبو بيولوجيك باش يعرف ان الروبو بيولوجيك سا سو في با كوم سا حبس من شهر لشهر، اي سو في باغ زون ديال كيلومتر. وهذيك لا زون فيها واش فيها الفحوله صحاح، واش البيض عامر، واش البيض خاوي. المهم نقدروا نهاروا. راه كاين هذاك الباطو اوسينوغرافيك فيه 12 سبيسياليتي، كل واحد مقابل، واحد مقابل كيحسب البيض، واحد كيحسب غير فيتو بلونكتون، واحد كيحسب غير توربيديتي انسي دو سويت. دونك سي با فاسيل. الو خويا زبير، انت سمعتي سي فغي عنده واحد التاثير اللي هو كبير وكاع كاتاستروفيك. غنديروا له ان شاء الله شي حلقه كما قال السي كمال، ان شاء الله ضروري ما غنعملوا واحد الحلقه غنهضروا غير على هذا، وغندير تكون ان شاء الله حلقه او ميم طون تحسيسيه، او ميم طون ان شاء الله نعرفوا بهذا المشكل هذا. سي كريم راسيان الله يحفظك اخويا. سي يوسف حاتم الله يحفظك الحبيب. ادمي شكرا خويا. محمد ميرسي بوكو بور ريبونس. ميرسي قولي ميرسي اوسي. الله يحفظك. الله يحفظك خويا محمد، شكرا جزيلا. سي هشام افيك بليزير الله يحفظك الحبيب. امين حركات شكرا خويا. سي مهدي العلاوي تبارك الله عليكم خي ياسير والاستاذ ارسلان. والله دابا شي 5 ديال الظواهر كان عندي غا تفسير من الموروث الشعبي والثقافي غا العشوائي. دابا عرفت التفسير العلمي. راه بحالك بحال يا خويا مهدي العلاوي، انا لا ميم شوز والله العظيم. بزاف د الحاجات كانت عندي غير الشارونيه، دابا عاد جا السي كمال وشرح لنا داك الشيء علمي وفريمون استفدنا، وان شاء الله غادي نطبقوا داك الشيء على الارض واقع. الوغ سي زبير مازال عنده السؤال الثاني، ما هو الفرق بين تواجد هذه العوالق بين الابيض المتوسط والمحيط الاطلسي؟ العوالق هما لي فيتون، لي فيتو بلونكتون. هو لي فيتون لي زو بجوج بهم كاع كلهم. لي زو بلونكتون لا ميم شوز، لا ميم شوز. فيتو بلونكتون كيف ما مكونين، كاين لو بلونكتون في الفيتو بلونكتون اي زو بلونكتون اللي كيصوبوا لا باز ديال لاشين اليمونتير. راه انا قلت لك كاين في الاطلنطيك ولا كاين في لا ميغ روج ولا كاين هذا، ولا كاين حتى في الواد كاع اللي ما كاين لا مواج لا والو، كاين لا ميم شوز. هذاك الشيء باش كيعيشوا الحوت كيما كان النوع ديال البواسون، هذا هو الموديل لاشين باش كيعيش البواسون، هو هذا الموديل ديالها اخويا. يا اوكين ديفيرونس. الوغ ندوزو السؤال الثاني ديالو. بالنسبه للسؤال يا با ديفيرونس، ما كايناش هناك فرق سي زبير فيما بغا يكونوا يا هنا يا في شي ميغ اخرى في شي بلاد اخرى، سي لا ميم شوز، كيبقى نفس الظاهره هي اللي كتعاود. الوغ السؤال الثالث ديال سي زبير قال لك السيد كمال كان قد تطرق في البرنامج السابق الى مساله السمك الدرعي للبحر الابيض المتوسط يختلف عن الدرعي المحيط الاطلسي. هل ممكن يشرح لي هذه المساله جزاه الله خيرا ومن هو الافضل؟ سي زبير نورمالمون خصنا نديروا ليها واقيلا يكون عندها درس واقيلا كنظن، او لا تجاوب عليها دابا. بون لا بون نجاوب عليها بزربه خويا. اون غرو هما داروا دي ريشيرش لي سيونتيفيك خداو واحد الدرعي من الرباط ياك، من الاطلنطيك الرباط، وقارنوه مع واحد الدرعي في لو بور دونفيرس في بلجيكا. هادو دي شيرشور ولقاهم بانهم جينيتيكمون مشاو لهم الحامض النووي، مشاو من لا دي ان ديالهم وحلوا لهم لا دي ان ديالها باش يشوفوا ديك لا تيمي لا دينوزين وداك الشيء لي باس بيوريك بيريميديك، ولقاو بانه 100% ديال اونفيرس. شدوا واحد اخويا من لا ميديتيراني من الجيري
الدرعي د لاجيري من لا ميديتيراني وشدوا واحد في مارسي ولقاهم حتى هما يسون ايدونتيك. ملي شدوا بغاو يتوالدوهم في ليزاكواريوم ديفيسيلمون باش توالدوا ليهم. سو كي في هذاك لو باغ هو ديال الميديتيراني مي لي غوسومبل با ديال لو باغ ديال لاتلانتيك. كاينه واحد ديفيرونس بحال دابا كاينه واحد الشان فيها 1 متر واحد كدر 20 كلهم كيتشابهوا مي ابين 20% اي سو ديفيرونسي. ولهذا ما كيخليهمش كيتزوجوا وكيديروا كاين لو باغ اي لو باغ. هادشي اللي كاين اخويا اونكو. ما يحسن ولا ما يحسنش راه بحال بحال بون. الحوت كيبقى اش كياكل بحال دابا راه الدراري عارفين راه الحوت ديال الداخله راه ما عندوش اللذه ديال الحوت ديالنا هنا ديال التماريس وديال البحر راه سا ديبون كيسكي مونج. سمعتها بزاف هاد القضيه هذه راه معروفه. الاخر راه الشرغو الصغير ديال الداخله راه كتقليه راه ما كيعطيش الريحه كاع نهائيا. انا قريب في حيط لقيتيهم راه يدوخوا لك كاع الجيران يجيو يدقوا لك كاع. باوي خويا الزبير بالنسبه للسؤال ديالك كنظن السي كمال كان المره اللي فاتت كنطرق عليه. الوغ كيختلفوا كاين واحد الاختلاف اللي هو بسيط بزاف ولكن كاين واحد الاختلاف وبحال هاد لي غوشيرش ديما كيداروا فين كيداروا ديما الا كانت شي حاجه عندها علاقه بالتجاره. الوغ كما قال لك انا على ود لاكواكولتور لانهم باش يزرعوا سمك الدرعي وما بغاوش يزرعوا وشافوا هاد القضيه كيفاش. ندوز عند السي محمد سؤال اخر عطيونا الراي ديالكم فيه ربما سؤال ليس مرتب مجرد تخمين فقط. مثلا وقع الابويلين نهار 19 الوغ محمد خصو يعرف شنو كاين بالضبط باش يمشي الى نيشان نهار اللي يخرج النورطي يضرب الحساب نيشان وغيمشي طيب ياك اخي محمد نيشان. الوغ قال لك اخي كمال قال لك مثلا وقع الابويلين نهار 19 ياك بالتالي الماء برد نفترض ان البحر طايب 19 لو 21 وعندنا جو مسمش في فصل الصيف والسماء صافيه والريح ضعيف جدا فهاد الثلاث ايام. واش الماء اللي وصل للشاطئ بفعل صعود المياه القاع البارده كياخذ وقت طويل باش يسخن بفعل حراره الشمس؟ هادشي اللي بغا يعرف هو واش كيتعطل باش لكن حتى انا نقول لك حتى لو ابويلين هذاك لو كورون بالنسبه لينا حنا والامريك دو سود وكلشي راه مكتوبه تما راه مكتوبه درايف ويند كونتينيو سيتادير لو فون اون كونتينيو توت لاني. وكاين لي سيزوني راه لو عاودت وريت لك لاكارت الاولى راه غادي يشوفوها الدراري. دونك حنا توت لاني كاين دونك جو بو با بريسيزي ها وسط لو نورتي اوتوماتيكمون راه دون 3 جور ولا 4 جور غادي يبان الحوت. باش الماء كيسخن اللي كيجي في جناب راه نتوما عارفين راه ملي كتكون ماري باس والشمس ضاربه في الصيف وعلى كيقول لك خرج صيد في نسال الماء حتى كيكون الماء سخون راه لا شالور ابسوربي بار الرمله هي اللي كتسخن داك الماء اللي كيجي في الجن. دونك لا علاقه لا عاوتاني مع الابويلين مي لو فينومين واش ما شتي ها مكتوبه لو تيب دو ابويلين ما كاين كونتينيوز ويند درايفين سيتادير لو فون اون كونتينيو توت لاني هذا ما كيحبش. هما في المغرب هما في واحد اللي فون دو نور كاين اللي هو كونتينيو هذا على طويلاتي وواحد اللي هو طومبورال كونتينيو هذا هو اللي عندنا حنا وعند الدول اللي عندهم الحوت مكاثرين. شتي كاين لو فير الي سيزوني وين درايفر في سيزونز وين درايفين كاين هما في جيت عمان وجيت لانديا شتا هو بحر عمان ما عندهمش حوت بحالنا حنا عندهم الحوت مي موان كو نو فهمتي. ليكواتوريال انا جيت ما كون علاش حيت عندهم سيزوني دونك ملي كيكون سيزوني غير ملي كيجي فاش كيخلق ابويلين ملي ما كيكونش راه ما كاينش الابويلين هادشي الحوت عندهم قليل. فوالا مي لي كوت اللي معروفين بزاف كوت البرتغال ديال المغرب كاليفورني بيرو رانا في البيرو فين خرجت لهم هذيك البوطه اللي كيبيعوا لينا دابا وداك الشيء في شيلو البيرو في هاد لاكوت هادي حيت الحوت كان موجود بزاف وملي قال الاخر طلعت هي باش كتاكل اكوز لا سورباش اكزاكتومون. وهنايا هاهما شتي تو سكي فير اي بي كاين سكي بلو شتي هذاك موف اودر سو سون دي فون اللي كيوقعوا كيكري دي كورون باش كيخلقوا هذاك مي دو طون زون طون بحال في الجابون يا با ابويلين il y a juste remonter des eaux par certains courants. C'est là où il y a peu de poissons. عندهم le poisson, عندهم la sardine, mais moins que nous par exemple. حنا راه مشهورين حتى هذا الفينومين راه كيكسبليكي علاش المهم تقريبا بوندون توت لاني في المغرب كتلقى واحد كيجي واحد الشهره فيهم الحوت بزاف واحد الشهره كاين الحوت ولكن ماشي بهذاك لا كونتيتي اللي مولفي كيكونوا فيها.
ولا السيكل. اكزاكت. راه كاين لا، راه حيت كاينه اوسي ما تنساش كاينه لا بيريود دو برودكسيون اوسي. كاين البيريود ديال الحوت اللي كيهز البيض، عاوتاني كيسد لداخل، عاوتاني عنده ان سيكل دو في ملي كيكون بيض انسي دو سويت. مي اون جينيرال هادو اللي هنا لو ابلويلين هو لو فاكتور كومان اونتر لي بيي كي سون ريش في البواسون. فوالا خويا محمد، هاد القضيه اللي قلتي دابا نتايا انا كنت مازال ما عارف شنو الابويلين، ولكن كنا حنا كنسمعوا يقول لك حقا ملي كيتصوت الشرقي 3 ايام من مورا خرج نيشان الصيد. كنا هضره كنا كنسمعوها ديال الرؤيات اللي قدام هذه. حنا واحد 3 4 سنين كنا بدينا يمكن غوشيرش انا والصديق ديالي سي شاكر، كنا كنتبعوا. دابا كاينه دابا تبارك الله مع لا بروغريسيون الانترنت و ديال التلفزيون، كنتبعوا كنحاولوا ما امكن نقيدوا لي جور اللي ضربنا فيهم الحوت، وكنشوفوا ذاك النهار الريح كيفاش، و3 ايام 4 ايام اللي قبل اين هو الريح اللي كان وكيفاش كان. كنحاولوا ما امكن نديروا فهمتي، نديروا دي بتيت غوشيرش باش نعرفوا شنو كاينه. بدينا كنوصلوا شويش بشويش دي ريزولطا اللي هما بدينا بعداك او موان كنقولوا هاد النهار هذا غنمشيو غنجيبوا شي حاجه ديال الحوت. سي فغي كنجيبوا شي حاجه ديال الحوت. هذا ما كاين. سي محمد، سي امين حركات، الله يحفظك خويا. سي سعيد، شكرا اخويا. سي امين حركات عنده اون كيستيون، قال لك اون كيستيون كي مو تراكاس لا تيت كونط اون براتيك مرحبا. quand on pratique du spinning, surtout pour le bar, est-ce qu'on le fait fuir à force d'insister? Voilà, une deuxième partie de la question. Est-ce qu'on doit faire des pauses pour le faire revenir ou bien je me trompe? شنو بالك؟ شوف انا ما نكذبش عليه، ما جو سوي با سبيسياليست دو سبينين. فوالا طون زون طون كنقصر، كندير لور، كنقصر حتى انايا، كتجيب شي كليفطات وداك الشيء. ولكن جو سي كو لو سبينين عنده الدومين ديالو، عنده الناس ديالو اللي عارفين وعندهم ليكسبيريونس والخبره باش يعرفوا واش كاين. سيتادير انا واحد المره كنت كنصيد بيروطه في الدومي، واحد نصراني مي لونطون شي 20 طون هادي والله العظيم ما يسير. واليوم الجمعه هبط بالقصيبه ديالو ومشى. انا امبارح كنصيد بيروطه، حطيت القصبه بلي كيتسحلت، هو بحال هاز الفيزي، بحال يضرب شي حمامه ولا شي قريقر غادي بشويه عليه كيتسحلت ورا الصخر. قلت وانا اول مره كنشوف هذاك المنظر، حتى هو علاش كيتدرج ومدرج ورا الصخره وغادي مهود في شويه وسالت، دار لاح المره الاولى الثانيه ويتشد مع واحد الدرعيه خويا فيه شي 3 كيلو ونص، وبلاتي زاد هز واحد ديال كيلو، زاد في ان دوميور، ولكن بدل البلايص وكيتسحلت ليهم وكيجر، دا 3 دراعه وحق الله العظيم في واحد اينوري دمي وزاد في حالته. من تما عرفت بان سبينين راه عنده الرياض ديالو اللي انا ما نقدرش نجاوب. ما انا كنقصر بالسبينين وصافي تو سامبلومون. مي جو بو با ريبوندر واش كيتنرفز ولا ما كيتنرفزش ولا هادي، جو بو با. انا على حساب لي كونيسونس ديالي، انا جو با سبيسيالي دو سبينين، مي على حساب لي كونيسونس اللي خديت من عند الدراري كيقول لك شحال ما تي انسيست، شحال ما انك تي بروفوك داك لانستان ديال لو كارناسيان عند الدراري، سوا باش ياكلك وسوا باش يديكاجيك من لي توران دو شاس ديالو. يعني بارفوا كي غير يعضك ولا ياكلك غير باش يتهنى منك انك تسارع في لو تيران دو شاس ديالو. غير حاجه سياسيه انايا لا بغينا نهضروا، باقي ما جربتش نهضروا علميا. هذاك لو بواسون اللي كيدوز باغي نهضروا علميا. بون انا جي با ديكسبيريونس في السبينين، مي ما عندوش علاش كيخلعوا. هذه واحد. ثانيا هو ذاك الدرعي ما كيضرب، علاش كتلقى صحاب سبينين واحد بيرفورمون على الاخر ياسين؟ فو با اوبلي هاد القضيه. بيان سور بحال في كاع الصيدات كاملين، صحاب بيروطا واحد بيرفورمون على الاخر، سيف كاستين واحد بيرفورمون على الاخر، كاع حريفي. علاش؟ راه كاينه، مي بيان سور راه كاينه لا ناج ديال لو لور، بيان سور راه لو باغ، راه لانيماسيون اللي تري امبورطونت. والدرعي شفتو الدرعي الغليظ سي كيكان مالاه راه يجي حتى لحدا اللور ويشوفوا ماشي هو هذاك ولا كاليتي ديال اللور وكلشي، راه واخا انسيستي راه ما يضربش عليك، راه عاق وزاد في حالته. فهمتي؟ ولا بارفون مدوز جوج لي حداه باش يشوفوا ولا الانستان ديالو. بزاف د الحوايج كاينه لانيماسيون يجو ان رول تري امبورطون. راه عارفين الدراري ولاد سبينين. علاش كنلقى واحد كيجر
اخرين كيجروا الاخرين واحد ما كيطلع والو، كتبقى الحال في هذيك الساعه. هذاك النهار كنا هضرنا في هذه القضيه، قلنا الدرعي ما وصل ما دار متر وضرب تقريبا 12 عام، ما وصل 12 عام حتى فهمتي، حتى ولا مطور سي ترجع كلير. ديب ديال بصح. شاف كل شيء وعرف لي لور كاملين وكل شيء. لا سي كلير، سي كلير اخويا. الوغ اخوان، قفلنا جوج سوايع ديال المكانه، كنظن وقيلا غادي اييه نوقفوا الله يجعل البركه. سمحوا لنا بزاف الاخوان اللي ما قريناش لا كيستيون ديالو. سمحوا لنا بزاف. المهم انا قبلت كيجيوني دي زابيل من الخدمه والله ما جاوبت عليهم باش ما نقطعش لو لايف، عاد الناس عيط ليا ما خدامش، ولكن باغفوا كيبغيو يستاشروا ولا شي حاجه ديورجونس. نشوفوا شنو كاين. الوغ الخوت شكرا بزاف. سيدي اون فو ريميرسي. شوف كاين عندنا 4 مينوت ناخذوا اخر كاستيون هي اللي كاينه، بغيت نشوف شنو كاينه. مرحبا يلا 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 باز. كاينه السي محمد كيشكرنا وقيلا جوستومون لاحظت خويا محمد، وكاينه كاستيون تمسحات. يلا كنت غنقراو تمسحات ديال واحد يونس كنهضر على شي حاجه ديال المغدي دو باش، واحد ليميسيون ديال سيريل شوكي، واحد السيد صياد تا هو تبارك الله عليه، تا هو معلومات كبيره وسميتو سافوار فير كبيره. يلا نقرا لا كيسيون ديال التمسحات ماشي مشكل، سمح لنا السي يونس. ما كاين حتى مشكل، وعاود يكتبها ما كاين حتى مشكل. انا عاود كتبها دابا طلعت. مرحبا الاخوان، صافي بليزير استقبلنا معنا اونكور اون فوا سي كمال. دازت ليميسيون ما حسيناش بالوقت، بيرسونيلمون انا ما حسيتش بالوقت. وي واش دير يا سير، حنا اون في غيان سبيسيال. استاذنا بزاف وكنعمل افيك بليزير اخويا. كنعمل لكم واحد لابيل الاخوان اللي هو هاد لا بروشين فوا سي با نو كي فا شوازير لو سوجي، سي فو كي فا شوازير ان سوجي. دابا نفتحوا واحد الكيستيونير ولا سونداج عندنا في لو جروب، وكل واحد يحاول يحط لنا سوجي اللي كيشوف بانه غيكون مفيد ليه بزاف ديال الناس. حنا ان شاء الله ناخذهم ونحاولوا ما امكننا نرتبهم باغ بريوريتي ونبداو بهم ان شاء الله. هذا ما كان ولا سي كمان. وكاين يا سي غير بور فينير باند جو ريميرسي بعدا الدراري اللي كيتفرجوا فينا ولا شي تصنتوا لينا. غير بغيت نقول لهم بان لافونيور دو لا بيش في المغرب راه عندنا لي بوتونسياليتي ديال الحماق، ديال لوسبيتاليتي اللي معروفين بها، ديال لو بيزاج ماروكان، ديال لا ديفيرسيتي دي بواسون اون او دوس اي اون او دو مير. خص غير les gens ils continuent à travailler sérieusement et méthodiquement. راه les grandes compétitions بداو يداروا في المغرب. on a كاع l'infrastructure pour préparer. خاص غير لا بارتي سيفيل هي اللي تخدم وتعاون لي زورغانيزاسيون، ما يبقاوش معاونين على الدوله دير، هما يتورغانيزيو ويتصوبوا ويتقادوا. مي يا بوكو افير. الحمد لله راهو سور لو بون شومان. ان شاء الله خويا ان شاء الله. والاخوان هادشي هو لا بروشين ان شاء الله. قبل ما نمشيو نديروا واحد النداء ان شاء الله. غنديروا كنا حطينا واحد النداء ديال اننا ان شاء الله باغي نديروا واحد التبرع. كل واحد فينا عنده واحد شي حاجه من الماتيريال الصياده ديالو اللي باقي خدام وباقي مزيان ما كيستعملوش بزاف، ولا كيقول بانه عنده زايد يتبرع به لواحد اخر اللي فريمون غيكون محتاجه، سيرتو مع هذا الوقت ديال الكونفينمون اللي ضروا منا بزاف ديال الناس او نيفو ايكونوميك. فكرنا نديروا ان شاء الله واحد جيست تضامني مع هاد الناس هادو، ونحاولوا ما امكن نعمموها الرجعه وطنيه. غنديروا ان شاء الله واحد لو لايف غيكون ان شاء الله غالبا نهار الاثنين، كنا يكون البارح ولكن الدراري كاع كلهم ما وجدوش. بدنا نحاولوا ان شاء الله نديروا نهار الاثنين اللي واحد هو سهل. لو برينسيپ سهل. عندي واحد الحاجه اللي هي زايده غنتبرع بها، ماكينه قصبه وماكينه شي حاجه ديال الصياده، وغتمشي لواحد السيد اللي هو كل منطقه غنحاولوا نتصلوا بالناس ديالها يشوفوا لنا واحد جوج ولا ثلاثه ديال الناس اللي فريمون كيترزقوا من الصياده. يعني الصياده بالنسبه لهم هو الدخل ديالهم. نحاولوا نتعاونوا معاهم افيك ان بتي كادو بحال هكا، وغيكون داكشي دون لانيما، ما حتى واحد ما غيسق اخبار، حتى واحد ما عندنا ما نديروا لا بالتصاور لا بوالو. داكشي يبقى ان شاء الله مستور، ونحاولوا نديروا هاد العمل الا بسبيل الله. ومازال غنطلعوا ان شاء الله كما قلت لكم نهار الاثنين. نحاولوا نطلعوا نهار الاثنين في واحد اللايف، نكون انا والسي المهدي والسي شاكر. شوفوا كاع الاخوان اللي بغا يطلعوا معنا، ها هي ابين مفتوحه، اللي بغا يطلع معنا مرحبا في اللايف.
نشرحوا هاد البادره ونهضروا عليها سور لو بلون اسوسياتيف، سور لو بلون سوسيال، سور لو بلون سبورتيف. نهضروا كاع مره كاع الجوانب ديال هاد البادره ان شاء الله. هذا ما كان الاخوان. لا مهم. لا او بليس هضرتي على لانونيما هي تري امبورطونت. ما ديرش ياسير بحال هذاك واحد ديال دا كفه فيها كيلو ديال العدس ومصور معاهم عاطيهم ودجاجه وقال لهم انا مبرع عليهم. لا ان شاء الله غيكون. حنا شنو بغينا نديروها وطنيه على هذه القضيه. حنا نشوفوا كل ريجيون نحاولوا ما يمكن مزيان اخويا مزيان نمبليكو معنا دي جون اللي كنعرفوهم واصلا هما معروفين. بحال دابا نعطيك انا غير مثال. هضرت انا ديجا بدينا كندور في التليفون، لا انا الاخ المهدي لا سي ستيفاني، يعني قبل ما نحطوها دورنا التليفون هضرنا مع الناس. بحال دابا هضرت انا مع السي فيصل الحمومي، عجبته الفكره ورحب بها بزاف. قال لك انا غنتكلم لكم في هذه المنطقه بهاد الناس هادو، يعني هو غيحاول سي اون بون شوز اخويا، سي اون بون شوز يجمعوا لي دون ديالهم، وهو يحاول ما امكن يقلب على الناس اللي كيشوف بانهم يحتاجوا هذا لو دون، وهذا لو دون غيمشي بيناتهم، كيمشي ما بين الشخص وداك السيد. حنا غير درنا ابل، حنا ما غنتكلفوا بوالو، هذاك الشيء كيبقى مخبي، ما كاين لا تصاور لا والو. حنا غير سي اون بون شوز، سي اون بون شوز صافي. ونتمنوا ان شاء الله يوفقنا في هذا العمل الخيري. اللهم امين اللهم امين اللهم امين. على التتبع ديالكم، وتسناونا ان شاء الله في موضوع قادم ان شاء الله اللي غيكون ان شاء الله طال العمر. هذا ما كان طال العمر ان شاء الله. حنا بزاف شكرا جزيلا. سياسي اسمح لنا زين، اسمح لنا، ميرسي بوكو، توجور بليزير. الله يحفظك يا زين، الله يحفظك. سالي.